السلام عليكم. كاين صوت؟ باش يكسلوا الصوت. Ok, d'accord. Donc, اللي بغى يهضر يحاول يهز يديه، راه كاين تما واحد لوفي لا مان. اللي بغى يوقفني وما فهمش شي حاجه، دونك انا اللي غادي نحاول نخدم معكم لا بارتي ديال لا ريلاتيفيتي وبارتي ديال لا ميكانيك كوانتيك. دونك جو بونس اغلبيه اولا كاملين بديتو بلا ريلاتيفيتي هي الاولى، دونك غادي تكون هي السوجي ديالنا. اوكي، دونك غادي نبداو لا سيونس ديالنا اللي هي في لا ريلاتيفيتي ريسترانت. اوكي، دونك اول حاجه لا ريلاتيفيتي d'Einstein. دونك هاد الحصه الاولى غادي يكون فيها بزاف ديال الكور وشويه ديال لي ديمونستراسيون غير باش تفهموا لو كونتكست جينيرال. ما عرفتش الصراحه اين سيونس دابا وصلتوا في لا ريلاتيفيتي وساليتوها ولا مازال. دونك شي واحد يخلي لي في كومونتير. اولا اللي بغا يهضر. يلا. c'est la transformation de Lorentz. D'accord. Ok. Donc, غادي نحاولوا نوصلوا لي ترانسفورماسيون دو لورنس في هاد لا سيونس هادي. دونك لا ريلاتيفيتي اللي ريلاتيفمون ساهله. فاش كنقول ساهله يعني كنقصد لو فورماليزم ماتيماتيك ديالها اللي ساهل. باغ كونطخ لي ريزولتا ديالها اللي شويه سوربرونون، يعني ماشي داكشي اللي كنتوقعوا في هذا لو موند اللي عايشين فيه. كنلقى دي ريزولتا اللي كيبانوا لنا حنايا بانهم لوجيك. اوكي، مي لو فورماليزم ماتيماتيك حتى هو ساهل، كتخدم في 4 ديمونسيون، فيكتور كتولي كوادري فيكتور اكسيتيرا اكسيتيرا. سي بون. دونك اول حاجه في لو كور ديال لا ريلاتيفيتي كنبداو بها هي كنشوفوا بعدا فين كاين المشكل. دونك كنبداو من لا ريلاتيفيتي اللي كتسمى لا ريلاتيفيتي غاليليان. اوكي، دونك بور لا ريلاتيفيتي غاليليان، دونك كنعرفوا بان هذا لو كونسيبت، دونك لو كونسيبت دو لا ريلاتيفيتي est déjà connu. كنعرفوا بان كاين واحد الحويجات اللي هما نسبيه في لا فيزيك دو نيوتن bien sûr. Donc le concept de la relativité est déjà présent, donc est présent dans la théorie de Newton. عطوني des exemples ديال des grandeurs physiques qui sont relatives. شكون عطاني شي مثال ديال مقادير فيزيائيه. Donc par exemple la vitesse c'est une grandeur اللي هي نسبيه. Bien sûr l'énergie cinétique حيت عندها علاقه مع la vitesse. Ok, donc les grandeurs donc sont des quantités les relativistes. Alors relativiste que nous sont des quantités relativistes. Là, je peux nous relativiste la vitesse. Pourquoi je peux dire une quantité elle est relativiste? Bien sûr, il a quand la mesure d'elle là, c'est la mesure d'elle là, mais là, la mesure ou leur mesure, elle dépend. Ok, dépend de référentiel, dépend de la référentiel, du référentiel utilisé. Ok, donc la vitesse il est nulle par rapport à l'art, mais par contre donc la vitesse est une grandeur relativiste. Ok, il y a une nisbiya. On format le concept de la relativité relativiste c'est la relativité. Donc une grandeur physique qui dépend du référentiel c'est une grandeur relativiste. Chez grandeur اللي ما كتديبونديش بلو référentiel. Je vais
غنسميها ان انفاريون ما كتبدلش بحال لا ديستونس باغ اكزومبل. دونك لا ديستونس الا جبتي واحد العمود الطول ديال هذاك العمود سواء عبرتيه في الارض سواء واحد في القمر عبرو في القمر سواء عبرتيه في التالي ديال الكون غيبقى الطول ديما فيكس. دونك كنقول بان لا ديستونس سون دي غروندور اللي هما انفاريون. اوكي متفاهمين؟ سي بون سي بون سي بون تحركوا شويه. داكور. دونك هاد لي كور فيزيك مودرن خصهم شي شويه ديال الخاطر كما كنقول، وخاص يكون واحد ليشونج حيت كاين بزاف ديال لي زيدي غادي يدوزو. هذوك لي زيدي بيان سور شويه صعاب نتقبلهم ميم عندنا ما نديرو فيزيك هي دايره هكا سيرتو في لا ميكانيك كوانتيك. اوكي بالنسبه لا ميكانيك كوانتيك جو بونس مازال ما بديتو دونك بلا ما صيفطكم لاشين. دونك لاشين راه شارح فيها واحد لابارتي كبيره ديال الميكانيك. صراحه ما لحد الان مازال ما فهمت علاش غير لانسا تيطور اللي كتقرا الفيزيك مودرن، وبالنسبه للانجينيور يعني ما غاديش يحتاج ديك الشيء كامل. فهمتي مثلا ديك لا ميكانيك كوانتيك اللي شفت عندكم فاش كنت في لافاك كنا كنقراو في الاس 4 وفي الاس 5 وفي الاس 6 ثلاثه ديال لي سيمستر. تبع ديك البروجي ما عندكم سيمستر ما عرفتش كي دار. اوكي ماشي مشكل. دونك قلنا بان هاد لي غروندور ريلاتيفيست يعني كي ديبوند في لو ريفيرونسيال في الخدام. باغ اكزومبل قلنا لا فيتاس دون ار ماشي بحال لا فيتاس دون ار بريم، واحد لو ريفيرونسيال ار بريم. اوكي دونك كاينه واحد لا ريلاسيون اونتر مثلا لا فيتاس ار ولا فيتاس ار بريم. اوكي دونك il existe une relation ou des relations entre mesures faites, par exemple, donc entre mesures faites dans des référentiels différents. هاد la relation شنو كنسميوها؟ شنو كتسمى هاد la relation؟ كتسمى c'est une transformation ديال Galilée. OK donc transformation ou la galiléenne transformation une transformation. C'est bon? Donc هنا كيبان لي بان مهم بزاف باننا نشوفوا لي ريزولتا. دونك il est important de connaître. خصني نعرفوا بعدا لي ريزولتا ديال فين كاين المشكل، علاش لا ريلاتيفيتي ديال غاليلي ما خداماش، فوقاش ما بقاش خدامه، حيت كنعرفوا بان نيوتن راه خدام، راه خدمتو به، كنخدموا به في الحياه العامه. دونك كاين واحد الليميت ديالو فين ما كيبقاش فالابل. دونك خصني نقلب على ديك لا ليميت هذيك. اوكي وشنو هما لي زيكسبيريونس اللي كما كنقولوا لي ديكلونشاو لا ريلاتيفيتي. اوكي دونك خصني كونيتر لي ريزولتا de la relativité galiléenne avant d'entamer ou de commencer la relativité d'Einstein, ou lequel qui se met à point carré Einstein. OK? Donc, deuxième définition de la relativité de Newton ou la galiléenne, شنو هما les référentiels واحد التيب ديال les référentiels اللي كنا كنخدموا بهم اللي لا لوا ديال نيوتن اللي فالابل غير فيهم شنو سميتو؟ كنا كنسميهم les référentiels inertiels. ياك؟ اوكي دونك هذيك لا لوا ديال نيوتن اللي كنتو كتسبوا اف ايكال ام ا راه صالح غير في هذا لو تيب ديال المراجح، غير في هذا لو تيب اللي كيتسموا المرجح القصر les référentiels inertiels. اوكي دونك شنو هو un référentiel inertiel؟ دونك هادو هما لي كيسيون اللي كيتحطوا في لي كونكور. Donc, c'est un référentiel, tout simplement, c'est un référentiel auquel, donc, c'est une définition parmi les autres définitions, auquel le premier loi de Newton, le premier loi de Newton s'applique. Bien, quand on parle le premier loi de Newton. ياك عقلتو في الميكانيك اول حاجه كيقول لك في التمارين ديال الميكانيك دو بوين كيقول لك بان لو ريفيرونسيال ار سي ان ريفيرونسيال اللي هو غاليليان. داكور وشنو كيوقع لي في ان ريفيرونسيال غاليليان؟ شكون اللي يمكن يفكرني؟ الا عندك واحد مبدا القصور برانسيب دينارسي شنو كيقول لي؟ يلا شكون اللي يفكرني؟ دون ان ريفيرونسيال انيرسيال شنو كيوقع الا عندك واحد لوبجي ولا واحد البوان ماتيريال في هذا لا ريفيرونسيال؟
يلا شكون اللي انونسي البرانسيب؟ دونك هادو ما بين البرانسيب اللي خصهم يمشيو معايا، يعني ما حد يدير لا فيزيك خصو البرانسيب، حيت هو اول برانسيب بديتو به في لا فيزيك، البرانسيب ديال لينيرسي. اوكي دونك شنو كيقول لك؟ كيقول لك بان ان اوبجي، وي دونك كنكمل الجمله. ان اوبجي اول حاجه فوقاش قبل ما نهضر على لا فيتاس كونستانت خدت لا فورس ما تكون ابليكي عليه حتى شي فورس. اوكي دونك ان اوبجي ne subissant aucune force. مالو شنو كيوقع له؟ يا اما غادي يبقى demeure immobile، يا اما غادي يكون في سكون، ou bien ou bien il se déplace donc ou كيمشي à vitesse constante، se déplace à vitesse constante. اوكي دونك في الفضاء عندك واحد البيه في الفضاء، دونك باش نخرجوا من الجاذبيه ديال الارض، وهذيك البيه الا طلقتيها، دونك تخيل راسك راك في واحد الفيسو سباسيال في الفضاء، عندك واحد البيه ولا واحد الكره في يديك، الا طلقتيها ما ابليكيتي عليها حتى شي فورس، هذيك البيه غادي تكون لا فيتاس ديالها لي نول، ما غاديش تتحرك. نفترضوا انك عطيتيها واحد الدفعه، غير عطيتيها واحد الدفعه وطلقتي، يعني عطيتيها واحد الموفمون انيسيال في الاول، دونك هذيك الموفمون انيسيال شنو غادي يوقع لها؟ غادي تبقى تكارطي حتى لافيني، غتبقى توجور غاديه بهذيك لا فيتاس كونستانت. اوكي دونك في الفضاء راه كتشوفوا هذوك لي فيسو سباسيال، واخا تما ماشي يعني ماشي 100% هذا البرانسيب صالح، مي تقريبي. يعني الا عندك واحد الكره في الفضاء او واحد الحجر او بحال هذوك شنو كيتسماو هذوك الشهب، دونك هذاك الشاب الا كان غير في الفضاء بوحديتو راه غادي يبقى توجور بهذيك لا فيتاس ديالو كونستون، بحيث ما ابليكي عليها حتى شي فورس. اوكي دونك يبقى غادي هكاك حتى يشدوا شي جاذبيه ديال شي ارض وحده اخرى، عندك الساعه غادي تبان لا فورس غرافيتاسيون. سي بون دونك هادو كما قلت لكم ما بين لي برانسيپ اللي خصهم يمشيو معايا حياتي كامله. دونك هذا هو لو برانسيپ دينيرسي. نبدا القصه. اوكي بيان سور شنو كنعرفوا على هاد لي ريفيرونسيال انيرسيال؟ الا كان عندي واحد لو ريفيرونسيال، دونك ان ريفيرونسيال فوقاش كنقول عليه الانيرسيال شنو كنتو كديروا؟ دونك عندك دو ريفيرونسيال ياك، هذا كتعرفوا بان انيرسيال ça veut dire quoi انيرسيال؟ يعني لو برانسيپ ديال نيوتن اللي ابليكابل فيه. وهذا باش يكون انيرسيال شنو خص يكون؟ شنو هي لا كونديسيون اللي عقلتو؟ خص يكون هذا بارابور لهذا او موفمون. يلا فوقاش يكون هذا R1 اللي سي ان ريفيرونسيال اللي هو الا كان او موفمون دو ترانسلاسيون يونيفورم. اوكي ولا موفمون ريكتيلين يونيفورم. هاد بامكاني نقول بان R1 حتى هو راه سي ان ريفيرونسيال انيرسيال، يعني حتى هو غادي نبينوا بان اللي ابليكابل فيه لو بروميير لوا ديال نيوتن. وان ريفيرونسيال اكسيليري واش il est inertiel. ان ريفيرونسيال اكسيليري ça veut dire quoi accélérer؟ ça veut dire la vitesse ديالو كتغير. واش بامكاني نقول بانه الي ça veut dire quoi؟ قلنا accélérer ça veut dire dérivé ديال la vitesse elle est non nulle، يعني l'accélération elle est non nulle tout simplement. واش هذا بامكاني نقول عليه c'est un référentiel inertiel؟ bien sûr non، حيت ما مطبقش فيه la vitesse ديالو n'est pas constante ou là en translation uniforme. Donc un référentiel accéléré n'est pas un référentiel inertiel. C'est bon؟ مفهوم هاد لابارتي هادي؟ كاين دي كيسيون قبل ما ندوز شي حاجه اخرى؟ وي كوثر؟ فوالا صيفط لك. مسيو كيفاش ترانسلاسيون يونيفورم؟ خص يكون هذا R1 هذا اول حاجه ما تكونش عندي لا روتاسيون، يعني ça veut dire quoi une translation؟ فاش كنقول R1 elle est en translation شكون اللي عطاني لا كونديسيون دو ترانسلاسيون par rapport par exemple à R0؟ شنو خص يكون لا كونديسيون تحقق؟ الا عقلتو خص لي زاكس يبقاو توجور متوازيين. مثلا هذا هو R0
R1 les axes ديالو خصهم يكونوا توجور متوازيين. واش ça veut dire quoi متوازيين؟ ça veut dire بان EX كتساوي E'X EY كتساوي E'Y و EZ كتساوي E'Z. EX bien sûr هما هادو ديال لاكس ديال R0 لا باز ديال R0 وهنا عندي E'Z E'X وهنا عندك E'Y. OK, ça veut dire quoi les trois conditions là-dedans? Ça veut dire que les axes sont parallèles, ça veut dire que le mouvement il est en translation. C'est bon? Vraiment? Oui. D'accord. Donc la relativité, les radins droits ça les référentiels inertiels. Donc elle est similaire restreinte. Faut que je généraliser les choses, la relativité générale. OK? Donc, elle est restreinte, le mouvement il est restreint juste de les référentiels en translation rectiligne uniforme. Il y a un référentiel inertiel. D'accord? Einstein. Voilà la relativité restreinte. Un deuxième chose, c'est la transformation de Galilée. Je n'ai une transformation de Galilée. La transformation. Qui can dire les transformations de Galilée. Le Galilée. Yalla, quelqu'un dit la relation par exemple entre les x, نبدا بلي x. يلا سير سبع معايا هنايا نورمال تكونوا وصلتوا لها. عندي واحد لو ريفيرونسيال نسميه اس بريم. عندي ان اوتر ريفيرونسيال اللي هو نديرو غير ا دو ديمونسيون باش تفهموا صافي. هذا ان ريفيرونسيال اللي هو اس. دونك هذا اس دايره وهذا اس بريم. اوكي هنايا عندي لاكس اكس ديال هذا لاكس اي هنا عندي اي بريم هنا عندي اكس بريم. اوكي عندي واحد البوين ولا واحد البارتيكول هنا واحد البوين ماتيريال بي. داكوغ دونك شنو كتلاحظ بان هاد بي الا درتي الاسقاط على هذا المحور هذا اكس بريم شنو تعطيك لا كوردوني اكس بريم اللي هي لا ديستونس من او حتى الاكس بريم. سي بون و y بريم هي لا كومبوزونت او الاسقاط ديال بي على y بريم. دونك هاد بي عندها واحد الاحداثيات في الريفيرونسيال اس بريم اللي هما اكس بريم y بريم. سي بون دابا نساو لي هذا الريفيرونسيال اكس بريم y بريم بحال ما كاينش اعتبر ما كاينش عندك واحد البوين بي. اوكي دونك غنحيدوه باش ما تقوليش كذا كيفاش جات. دونك دابا الا سولتك دابا بي في لو ريفيرونسيال الثاني اللي هو هذا دونك الاحداثيات ديالها عاوتاني الاسقاط ديالها على اللاكس اي كتعطيك هذا البوين هذه اللي هي اي بي تسمى اي بي والاسقاط ديالها على المحور اكس غتعطيك هذا اكس بي. اوكي دونك بي عاوتاني عندها احداثيات في لو ريفيرونسيال الثاني اللي هما اكس اي. سي بون دابا غادي نحاول نلقى واحد العلاقه ما بين هاد لي زيكس والاكس بريم والاي والاي بريم. دونك هذه هي لا ترانسفورماسيون ديال كالي. اوكي دونك نعاود نحط الريفيرونسيال ديالي. يلا شنو هي اكس بريم؟ اكس بريم قلنا هي هاد لا ديستونس هذه من هنا حتى لهنا ياك هي هذه من هنا حتى لهنا هذه هي اكس بريم. نسيبوزي كما قلت لكم بان هذا الريفيرونسيال الثاني راه كيتحرك بارابور لهذا بواحد لا فيتاس في. دونك هذا راه كيتحرك هذا الريفيرونسيال راه كيتحرك بواحد لا فيتاس في. داكوغ يلا شنو قلنا الا سولتك باش كيتحرك هذا سميه او بريم وهذا سميه او. اوكي الا سولتك باش كيتحرك ار بريم ولا اس بريم سميتو سمي ار بريم باش نبقاو نفس لي نوتاسيون ار بريم بارابور لار. شنو كنتو كتسميو هاد لا غروندور الا عقلتو كنا كنسميوها لا فيتاس دونترينمون هي لا فيتاس دي روبير ار بريم la vitesse du repère R' par rapport à R. كنتو كتسميوها هي la vitesse d'entraînement. OK وشنو كنتو كديروا par définition هي la dérivée ديال O' par rapport à dt le repère absolu اللي هو R. داكوغ يعني شنو هي la vitesse ديال O' par rapport à R. OK هنا bien sûr la vitesse قلت لكم elle est constante يعني كتساوي v وبما ان عندي هذا الموفمون اللي سويفون اي دونك هنايا عندي اي يعني هاد او بريم راه كتحرك غير في هذا الاتجاه هذا
يعني غير سويفون اي. اوكي يلا غادي ندوز دابا نلقى اكس بريم. شنو هي اكس بريم؟ اكس شنو هي لا كوردوني اكس؟ هي هاد لا ديستونس من لهنا حتى البوان بي ديالك، هذه هي اكس. ياك عقلتو اكس اللي درتكم قبيلات؟ ولا سولتك شنو هي هاد لا ديستونس ما بين هاد لو ريفيرونسيال، ما بين هاد لو ريفيرونسيال اللي هي او او بريم. دونك شنو هي هاد او او بريم من هنا حتى لهنا؟ شنو غادي تكون؟ قلنا هاد لا فيتاس هي كونستونت، ما تنساوش باغ ديفينيسيون ديال لو ريفيرونسيال انيرسيال. الا كانت ديت او او بريم بارابور ديت تي لي كونستونت، ça veut dire كو او بريم شنو غادي تكون؟ غتكون كتساوي واحد لا كونستونت ا او اللي هي لا فيتاس. دونك هذه راه هي في او، سميها هي في او فوا تي سويفون اي. يعني هاد لا ديستونس هذه اللي كتبت لكم هنايا، هاد لا ديستونس اونتر لو ريفيرونسيال لاخر شنو غادي تكون كتساوي؟ هي في فوا تي. سي بون؟ واش مفهوم هادشي؟ ندير واحد الوقفه باش اللي ما فهمش شي حاجه يوقفني هنا هذا الاستاذ. اوكي كوثر. اش من في هذيك اللي كنخدموا بها اللي غادي تعطينا ديك او او بريم؟ كما قلت لك هذه كتسمى لا فيتاس دونترينمون. خصني نكتبها هنايا. هاد لا فيتاس دونترينمون شنو قلت لكم باغ ديفينيسيون ديالها هي لا ديريفي او لا هي شنو معنات لا ديريفي ديال او بريم؟ هي لا فيتاس تو سامبلومون ديال او بريم في لو روبير فيكس. داكور. دونك هذه هي الديفينيسيون ديال لا فيتاس دونترينمون. وشنو كنعرف انا باش يكونوا هادو دو ريفيرونسيال انيرسيال؟ شنو خص يكون؟ شنو هي لا كونديسيون؟ خص تكون لا فيتاس ديال هاد لو ريفيرونسيال تكون ان موفمون كما قلت لكم دو ترانسلاسيون ريكتيلين يونيفورم. ياك وي اول حاجه واش كاين عندي هنا ريكتيلين؟ انا قلت لكم بان هذا الريفيرونسيال هذا هو الديبلاسمون ديالو، كيديبلاصا هكا كيبقى غادي هكا. واش عندي لا كونديسيون ديال ريكتيلين باش نعرفوا واش ريكتيلين؟ قلت لكم واش لي زاكس واش ديما متوازيين؟ بيان سور راه وي ديما متوازيين. ها هي لا كونديسيون الاولى كاينه. يونيفورم. يونيفورم عندها علاقه بهاد او بريم. كنسول راسي واش لا فيتاس ديال او بريم هي توجور كونستونت. شنو هي لا فيتاس او بريم؟ قلت لكم هي لا فيتاس دونترينمون. قلت لكم باغ يعني بما ان هذا سي ان ريفيرونسيال اللي هو انيرسيال، قلت لكم هاد لا فيتاس دونترينمون خصها تكون كتساوي كونستونت. ياك اللي هي لا فيتاس ال بريم بارابور ا ار. متفقين؟ وي اذا الا كانت لا فيتاس ديال دونترينمون هي كونستونت، ça veut dire que الديريفي ديال او بريم بارابور ا دي تي هي كونستونت. ça veut dire quoi؟ سميوها في. دونك كنسميها في او حيت هذا راه سي كونستونت بامكانك تسميها في او كما سميتها هنا في او سويفون اي. حيت هنا عندي الموفمون، الا كتلاحظ هنا الموفمون الى سويفون كيلاكس، الا ديبلاصا لي هنا لو ريفيرونسيال يديبلاصا، كتلاحظ بان الموفمون غادي غير مع هاد لاكس اكس. ما عنديش في دو ديمونسيون، عندي غير في لاكس اكس. يعني هاد او بريم شنو هو المسار ديالها؟ هاد او بريم هادي مسار ريكتيل مستقيم. سي بون؟ واش نفهم هادي؟ اوكي. دونك هنا تيك ديت او بريم سويفون اي. اذا شحال كتساوي او بريم؟ لا ديستونس او بريم اللي كنقلب عليها هنا غتكون هي لانتيغرال ديال في فوا دي تي اللي هي في او. هذه نسميها في او فوا تي سويفون اي. يعني هنا عرفت هاد لا ديستونس ما بين لي دو ريفيرونسيال اللي هي او بريم. سي بون؟ مفهومه دابا؟ واش سي كلير كلشي؟ داكور. دونك هنا لقيت لا ديستونس او بريم. دابا غادي نحاول نلقى العلاقه كما قلت لكم ما بين اكس بريم و ايكغيك بريم وما بين اكس و زد. دونك هنا شنو كتلاحظ؟ شنو هي العلاقه ما بين اكس بريم؟ دونك شنو قلنا؟ اكس بريم هذه هي اكس بريم هي هذه، ومن تحت منها كاينه هذه اكس هذه. دونك شنو كتلاحظ؟ كتلاحظ بان اكس شحال كتساوي؟ يعني اكس ديال بوين بي كتساوي اكس بريم زائد في او تي ولا في تي، سميها في او تي. سافي دير كنا اكس بريم كتساوي اكس موان في او تي.
غندوز دابا الايكغيك. خاص الايكغيك قلنا لهم عندي موفمون غير سويفون اكس، يعني الاسقاط ديال بي على اكس على ار بريم شنو هو هذا البوان هذا ياك. بلاتي نكتبو لكم يمشي سالينا مع الاكس ياك. بالنسبه لايكغيك الا سولتك شنو هو الاسقاط ديال بي على لاكس ايكغيك بريم، هذا هو لاكس ايكغيك، هو هذه النقطه هذه، هو هذه النقطه هذه، ولا يعني هي هذه المسافه هذه من هنا حتى لهنا، هذه الاسقاط ديال بي، يعني هي هذه المسافه هذه. وإلا درتي الاسقاط ديال بي على لو ريفيرونسيال ار، نكمل الا كملتي الاسقاط سيدوا هذا الشيء. اوكي الا كملتي الاسقاط غتعطيك هي هاد ايكغيك بي هذه. اذا شنو كتلاحظ ايكغيك بي و ايكغيك بريم بي مالهم شنو غادي يكونوا متساويين ولا لا؟ هاد المسافه هذه واش هي هذه ولا ماشي هذه؟ متساويين. دونك ايكغيك ايت ايكال ايكغيك بريم. ولا بغيت تلقى ايكغيك بريم بدل ايكغيك بيان سور حتى بالنسبه لزد واخا ما عنديش هنا بامكاني نزيدها. دونك زد بريم ايت ايكال هذا. دونك هذه هي العلاقه اللي كتجمع ليا لي اكس والايكغيك والزد بالاكس بريم وايكغيك وزد بريم. بلي فيكتور كنتو كتعرفوا هذا لا لوا هذا معروف في لا ميكانيك دي بوين، واش كتسميو لا لوا دو كومبوزيسيون. لا لوا دو كومبوزيسيون دي فيتاس. بلاتي وي دي فيتاس. لا بلاتي مازال ما دخلت لا فيتاس، انا كنهضر غير على البوزيسيون. اوكي مازال ما وصلت لا فيتاس، خليها غير هكا. اوكي مفهوم هاد لا غولاسيون اونتر لي كوردوني ولا نعاودها؟ حيت ديال البوان ديبار ديالنا كلشي فهم كي دات جبت. Ok, pour les autres. D'accord. Ok. Donc, غادي ندوز نفس لا ترانسفورماسيون مي ما بين لي فيتاس. دونك الا بغيت نلقى لي فيتاس بيان سور كنطلع الديريفي ديال هادشي اللي لقيت الفوق. دونك الديريفي دو اكس بارابور ا دي تي égal à dérivée de x prime par rapport à dt plus la dérivée ديال VE fois t هي VE حيت قلنا VE c'est une constante. بالنسبه ل y dérivée de y est égal à dérivée de y prime. وبالنسبه ل z dérivée de z est égal à dérivée de z prime par rapport à dt. Bien sûr بالنسبه لنيوتن وغاليليان le temps elle est absolue, يعني t est égal à t prime quel que soit le référentiel. Ok, donc normalement خصني نزيد هاد ليكواسيون حيت هي اللي غادي تبدل بزاف فاش ندوز لا ريلاتيفيتي ريسترانت. دونك شنو هي ديت اكس بارابور دي تي؟ هي لا فيتاس اكس في اكس. ديت اكس بريم بارابور هي في بي بريم دي اكس، ça veut dire la vitesse de p في le référentiel f بريم زائد في او. وهنايا عندي في دو y est égal à v prime y، وهنا عندي في دو z est égal à v prime z. دونك هاد العلاقه هذه الا بغيت نكتبها سو فورم فيكتوريال كي كنكتبها نكتبها هي في، يعني هاد الاحداثيات اللي عندي هنايا كتساوي لا فيتاس دون لو ريفيرونسيال ار بريم زائد في او في او. وشنو هذا شنو كنا كنسميو؟ هذا هو هذاك لا لوا دو كومبوزيسيون دي فيتاس اللي كنتو كدير لا لوا. اوكي نتوما كنتو كتكتبوا بان لا فيتاس كنا كنسميوها ابسولي حيت هاد في نورمالمون راه هي لا فيتاس دي بوين بي دون لو ريفيرونسيال ابسولي اللي هو ار. اوكي لا فيتاس ابسولي كتساوي لا فيتاس غولاتيف ديال بي، يعني هي لا فيتاس دو بي دو لو ريفيرونسيال غولاتيف زائد لا فيتاس دونترينمون. وشنو هي لا فيتاس دونترينمون كتكون هي لا فيتاس دي ريفيرونسيال ار بريم بارابور ا ار. اوكي هاد لا لوا نورمالمون الى لوجيك ما خصوش يتبيولا. اوكي دونك هذا راه سي لوجيك، غنقول لكم علاش لوجيك. اوكي دونك ايماجيني عندك واحد اللعبه ديال المطار هذاك اللي كيتحرك شنو سميتو، واحد الطابي غولونت كتحرك ياك، واحد غادي في الارض
هذا بيان سور كتحرك كما قلت لكم بواحد لا فيتاس، يعني كتمشي بواحد لا فيتاس في سميها في او. اوكي دونك الا سولتك شنو هي لا فيتاس ديال هذا الراجل هذا ديال هذا بارابور لهذا التحتاني، اولا نديرو التران احسن، التران اللي كلشي موالف التران. دونك نديرو التران، الا درنا التران اوكي نديرو واحد التران هكا، عندي واحد على برا ديال السكه. اوكي عندي في التران جوج الناس، واحد جالس وواحد كيتمشى، باش نفهموها بان هاد لا لوا خصو يكون فيريفي. دونك كنعرفوا بان لا فيتاس ديال التران نسميها هي في او، هي لا فيتاس دونترينمون. دونك هاد لو ريفيرونسيال هذا اللي على برا ان اسوسي ليه واحد لو ريفيرونسيال نسميه ار 0، والتران غادي ناسوسي ليه واحد لو ريفيرونسيال نسميه لاصق في التران، يعني بحال الشاجم في التران ولا التران كامل، دونك نسميه ار 1. سي بون. دابا غادي ندير غير واحد ليتود، هذا سميه الشخص واحد، هذا سميه الشخص جوج، هذا سميه الشخص ثلاثه. داكوغ يلا غادي نبدا غير باش نفهموا هاد لي نوسيون هادو دو باز. الا سولتك شنو هي لا فيتاس ديال الشخص واحد بارابور للشخص جوج في التران، يعني في بريم، بحال شكون كتساوي لا فيتاس ديال هاد الشخص هذا. يلا دابا خصكم تخليو معايا، هذا راه جالس ياك جالس في وسط التران، وهذا بيان سور راه كيتمشى في وسط التران، راه كيتمشى. ندير له شي فيتاس بحال هكا، غادي بواحد لا فيتاس في بريم. يلا سير، يلا قول لي شنو هي لا فيتاس ديال الشخص واحد بارابور الشخص جوج في وسط التران، يعني بارابور للتران، هادشي كامل كنديرو في التران. شكون يمكن يقول لي؟ في بريم. لا انا سولتك على لا فيتاس ديال هذا، السرعه ديال هذا الشخص بارابور لهذا، هذا راه جالس في وسط التران، يعني لا فيتاس ديالو غادي تكون تيكال زيرو. وي تري بيان. اوكي ولا سولتك على لا فيتاس ديال الشخص 2 بارابور ا 1 في وسط التران، بيان سور غادي تكون هذا. الا سولتك هذا الشخص واش كيتحرك بارابور لهذا، بيان سور كيتحرك. شنو هي لا فيتاس باش كيتحرك؟ هي ديك في بريم. داكوغ مفهومه. دابا غادي ندخلوا هذا الشخص 3. الا سولتك شنو هي لا فيتاس ديال الشخص واحد بارابور للشخص 3، الشخص 3 راه على برا كينتمي لار 0. دونك تخيل راسك واحد التران فيه زاج كامل زاج، انت جالس على برا في المحطه غير جالس، وكتشوف شي واحد جالس في وسط التران. الا سولتك شنو هي لا فيتاس ديالو بارابور ليك نتايا، واش تكون زيرو ولا تكون هي لا فيتاس ديال التران هي في او. دونك لا فيتاس ديال هذا الشخص واحد بارابور للشخص 3 هي تو سامبلومون لا فيتاس او. هي اون فيت هي لا فيتاس دونترينمون اللي قلت لكم، هي لا فيتاس ديال هذا التران، لا فيتاس ديال التران اللي هو لو ريفيرونسيال ار بريم بارابور او سول، يعني بارابور للارض. اوكي ولكن انا اللي باغي نوصل هي شنو هي لا فيتاس ديال الشخص جوج بارابور للشخص 3 عاوتاني. شكون ممكن يقول لي؟ تري بيان، هي لا فيتاس ديال التران ما تنساهاش، زائد لا فيتاس باش كيتحرك هو في وسط التران. الا كان غادي في هذا لو سونس تكتب زائد في بريم، كان غادي في لو سونس انفيرس تكتب ناقص في بريم. اذا هاد لا لوا كما قلت لكم راه تو افي لوجيك، هاد لا لوا دو كومبوزيسيون دي فيتاس ماشي شي حاجه، راه لوجيك. المشكل ان هاد لا لوا هذا ما كيطبقش بالنسبه للضوء، يعني الا خديتي في عاوتة الاشخاص هذا خديتي لا لوميير ولا لي زون الكترومagnétique غتلقى هادشي ما صالحش. اوكي دونك هنايا هذا هي الريزلتا نيجاتيف ديال ميكلسون و مورلي. اوكي داكور بامكاننا ندوزو حتى لي زاكسيليراسيون، نحاولوا نلقاو لي زاكسيليراسيون. دونك شنو لقينا هنايا؟ خرجت في بريم. اوكي دونك الا عاودتي زدتي ديريفيتي هادشي، هذيك الديريفي ديال في اكس. اوكي دونك الديريفي دونك بور لي زاكسيليراسيون، donc dérivé de Vx par rapport au temps est égal à dérivé de V' de x par rapport au temps.
plus la dérivée de VE est égale à 0. حيت قلنا VE est une constante, ما ننساش. Dérivée de VY par rapport au temps est égale à dérivée de V'Y par rapport au temps. Dérivée de Vz par rapport au temps est égale à dérivée de V'Z. Donc, on a un vecteur comme ça, V'Z par rapport à t. OK. وهذه شنو هي؟ هذه هي AX وهذه اللي هنايا هي AX بريم، يعني l'accélération في R بريم. هذه هي l'accélération في Y suivant Y. هذه لا réponse. هنايا هي AY والديريفي ديال VZ par rapport à TT هي AZ. Donc شنو كنلاحظ هنا بأن l'accélération في le référentiel R est égal à l'accélération في le référentiel R prime. Donc يمكن لي نقول على l'accélération ne dépend pas du référentiel. Ça veut dire quoi? Ça veut dire بأن c'est une grandeur اللي هي شو سميتو قبيلات؟ C'est un invariant. ما كيتبدلش إلا بدلتي الريفيرونسيال. Très bien. C'est un invariant. OK. إذا وصلت هنا لواحد الريزلتا مهم بزاف. شنو هو هذا الريزلتا؟ إلا دزت لا لوا د نيوتن. هذه مهمة هذه. إلا دزتي لا لوا د نيوتن، شنو كنعرف على لا لوا د نيوتن؟ دونك bien sûr si on admet نادميتي هادشي l'invariance des forces bien sûr حتى les forces ما غاديش يتبدلوا. L'invariance des forces. OK. Les forces عندك واحد الجسم طبق عليه واحد لا فورس واحد ولا واحد لا فورس اكس. هذيك لا فورس اكس اي زاويه شتيها ولا باي ريفيرونسيال شتيها كتبقى نفس لا فورس ما غاديش تبدل. OK. Donc la force ce sont des invariants. Bien sûr lorsqu'on change de référentiel. OK. Donc la loi fondamentale qui غادي تكتب la loi fondamentale, elle s'écrit F قلنا هي MA بما أن A كتساوي A' تساوي MA'. و MA' هما F'. OK دونك هاد عندي واحد الريفيرونسيال ياك سميه R. إلا طبقتي عليه واحد البوا ماتيريال طبقتي لو برانسيب دو نيوتن F est égal à MA. إلا عندك واحد لو ريفيرونسيال R' طبقتي عليه لو برانسيب ديال نيوتن بيان سور هذا سي انيرسيال. شنو تلقى F' باغ اكزومبل دونك F' est égal à MA'. حنا بينا بأن A كتساوي A'. Ça veut dire F est égal à F'. Ça veut dire quoi? بأن هذا le principe تاع هو c'est un invariant. Donc les lois de la physique ils sont invariants. C'est pas invariants. Donc هادشي عشان شنو معناتها الا درت انا واحد الاكسبيريونس فوق الارض وواحد دار نفس الاكسبيريونس في التالي ديال الكون خصنا نلقاو لي ميم ريزولتا حيت لا لوا فيزيك ما خصنيش يتبدل ليا سينو غادي يكون عندي جوج ديال الفيزياءات ولا ثلاثه ديال الفيزياءات سا ديبون شحال كاين عندك ريفيرونسيال في الكون. اوكي دونك لي لوا ديال لا فيزيك خصهم يكونوا انفاريون باغ بيان سور هادي ترانسفورماسيون اللي هضرنا عليهم اللي هما لي ترانسفورماسيون ديال غاليلي. اوكي دونك غنحطوا لو برانسيب لا ريلاتيفيتي غاليليان. Donc, principe de la relativité galiléenne. Donc, on va بأن les lois de la mécanique sont les mêmes, sont les mêmes dans tous les référentiels, inertiels bien sûr. C'est bon. Je peux mettre le principe. دونك المعنى ديالو كما قلت لكم ان واحد كيدير ليكسبيريونس فوق الارض وواحد اخر عاود نفس ليكسبيريونس دارها في شي كون واحد اخر خصو يلقى نفس الريزلتا ولا في شي بلاصه في الكون. حيت حتى الكون كاين اللي كيقول بان الا دزتي كاين بزاف ديال الاكوان كاين اللي كيقولها ما عرفناش دونك هادو صحاب القصص وكاين اللي كيقول بان كل الكون عنده لي لوا ديال الفيزيك بوحديتو
اوكي مي في الكون ديالنا كنقولوا هاد لا ريلاسيون كتسمى بان الكون الي هوموجين، يعني فين ما درتي ليكسبيريونس نفس ليكسبيريونس تلقى نفس الريزلتا، ما يمكنش تلقى دو ريزلتا ديفيرون فيما كنتي في اي بلاصه في الكون. سوا اوكي غندوز دابا لي بوستولا ديال اينشتاين. بوستولا اينشتاين. اوكي اول حاجه غادي نفيريفي بان واش هذا لو برينسيپ ديال لا ريلاتيفيتي غاليليان الي فالابل بالنسبه لي زيكواسيون دو ماكسويل. دونك لي زيكواسيون دو ماكسويل راه سي تاع لوا فيزيك ياك. دونك هذيك لا لوا فيزيك الا طبقتي في واحد لو ريفيرونسيال ار وطبقتي في واحد لو ريفيرونسيال ار بريم خصك تلقى لي ميم لوا بحال هنايا. دونك اف لقيتها كتساوي ام ا دون ار ولقيت اف عاوتاني اف بريم كتساوي ام ا بريم، يعني هاد لوا ما كيتبدلوش. ما لقيتش مثلا ام ا بريم زائد شي حاجه هنايا. اوكي سينو غادي نقول بان لوا الي انفاريون. دونك بويسك لي لوا دو ماكسويل تا هما دي لوا دونك خصهم تما يكونوا انفاريون باغ لي ترانسفورماسيون ديال غاليلي خصني نديمونطريها. اوكي دونك اول حاجه غادي ندير غادي نشوف لي زيكواسيون دو ماكسويل اي هاد لو برينسيپ هذا اي لو برينسيپ دو لا ريلاتيفيتي غاليليان. On testait. Principe de la relativité galilien. OK. أول حاجة شنو هما les équations Maxwell شنو كيديروا ليا؟ Donc les équations Maxwell كنعرفون بأنهم ils décrivent كيوصفوا ليا bien sûr correctement يعني بواحد la précision كبيرة les phénomènes électriques ou magnétiques. Les phénomènes électromagnétiques. OK. D'après les équations de Maxwell, résultat les équations de Maxwell, qu'est-ce qu'il implique? Implique bien les ondes électromagnétiques, elles se déplacent ou elles se propagent dans le vide, dans le vide, avec une vitesse, ok, avec une vitesse liée à c, donc avec ça en fait les équations de Maxwell. Ok, avec C bien sûr, comme tu as la relation de là, on a deux grandeurs, il y a deux matériaux, ou le vide, epsilon 0 nu 0. Nu 0 c'est la perméabilité, la perméabilité du vide, la perméabilité magnétique ou électrique, perméabilité du vide électrique. Ok, donc les équations de Maxwell, je ne sais pas, les ondes électromagnétiques qui se déplacent à la vitesse c. أول question là يمكن لي نطرح هذيك لا فيتاس شنو تكون قبيلات d'après la loi ديال غاليلي بان لا فيتاس سي اون غروندور اللي هي ريلاتيف. يعني هاد السي اللي لقينا حنايا في لي زيكواسيون ماكسويل دونك كاين ريفيرونسيال اين فيتاس اين ريفيرونسيال نفهموا هاد لا مارك هادي. دونك لي زيكو باش نفهموا لي زيكواسيون دو ماكسويل خرجت ليا بان لا فيتاس ديال هذاك الشيء اللي كندرس اللي هما لي زوند الكترومagnétiques قالت لي بان لا فيتاس ديالهم الى ايكال سي، ولاني ما قالت ليش في اين ريفيرونسيال لقيت هذيك السي. دونك هذه اول كيسيون حيت بيان سور الا دزتي ريفيرونسيال واحد اخر نورمالمون خصني نلقى السي غتبدل السي حيت قلنا بان لا فيتاس سي كوندور اللي هي ريلاتيف سا ديبون من الريفيرونسيال فين خدمتي دابخي غاليلي بيان سور. اوكي دونك هذه دونك كنحطها لكم هنايا بالاحمر. مي شنو كنعرف دونك مي اون ا دي دونك مي سي لا فيتاس كما قلت لكم est une grandeur ou la كما قال غاليلي est une grandeur relative. OK, dans quel référentiel le module de la vitesse est égal à c est égal à c. OK,
هنايا باش يحيدوا هذا المشكل ديال الريفيرونسيال قالوا بان لا فيتاس اللي كونستانت في واحد الريفيرونسيال اللي كيتسمى له ريفيرونسيال ابسولو اللي هو كيسميوه الاتير لاتير. اوكي بيان سور هاد لا سيبوزيسيون الي فوس غلطه من بعد نبينوا بان غلطه. اوكي دونك هادي غير باش بغاو يحلوا هذا البروبليم هذا قالوا بان لا فيتاس او لي زوند الكترومagnétique en fait راه ما كيديبلاصاوش في لو فيد كيديبلاصاو بارابور لواحد لو ريفيرونسيال ابسولو. اوكي وهذاك لو ريفيرونسيال ابسولو سماوه هما لي تاغ غير باش يحلوا هذا المشكل هذا. سي بون. كاين دي كيسيون في هاد لابارتي؟ ما عرفتش اش كحز لي هادشي اللي هنا بلاتي. دونك خصو يجي لهنا. داكور يلا على ما نشوفوا الا كاين دي كيسيون. سي بون فهم هادشي. غندوزو دابا لي برينسيپ de la relativité. Ou le, ok, principe. La relativité d'Einstein, bien sûr. Donc, quand on a comme les principes, bien sûr, que sont méthodes, donc, أول حاجة les lois de la physique, donc بحال le Galilien, les lois de la physique. Sont les mêmes pour tous les référentiels inertiels. Sont les mêmes dans tous les référentiels inertiels. D'accord? Le principe théorique qui dit que la lumière se propage dans le vide avec une vitesse constante C pour tous les référentiels. Donc, c'est le point de départ. Pour tout référentiel, bien sûr, inertiel. Donc, on va écrire inertiel, là, on va bien inertiel. OK? علاش قلت لكم بان لا لوميير بحاله خاصه الا رجعت لنفس ليكزامبل ديال القبيلات ديال بحال التران دونك ما نسميش ديال التران. اوكي نرجع لليكزامبل ديال القبيلات. اوكي نيت التران دونك عندي واحد التران. اوكي دونك عندك هنا واحد لا سورس دو لوميير هنايا وعندي واحد لا سورس دو لوميير هنايا. داكور يلا الا سولتك وعندي هنا بيان سور واحد الشخص على برا اللي هو لو ريفيرونسيال ار 0 هو اللي كيلاحظ مع على برا. هنا بيان سور عندي لو ريفيرونسيال ديال التران اللي لاصق في التران اللي هو ار 1 اوكي اللي هو لو تران. هاد لو ريفيرونسيال اون فيت راه سي ان سوليد. اوكي يلا الا طبقت هاد لو برينسيپ هذا بان لا فيتاس اول حاجه بعدا نطبق لا لوا دو كومبوزيسيون. الا سولتك شنو هي لا فيتاس ديال هاد لا لوميير دونك تلقيتي هنا واحد الفوتون غادي. اوكي يلا سميه واحد هذا سميه جوج وهذا سميه ثلاثه. الا سولتك شنو هي لا فيتاس ديال واحد بارابور ا ثلاثه. اوكي شنو غادي تكون شنو هي لا فيتاس ديال هذا الفوتون ساشون بان قلنا بان لا فيتاس ديال لوميير ايت ايكال سي. الا طبقت لوا د كومبوزيسيون شنو كتقول لي؟ كتقول لي هي سي زائد لا فيتاس باش غادي تران اللي هي لا فيتاس دونطرينمون لوا د كومبوزيسيون ياك انا راه باغي لا فيتاس ديال 1 بارابور ا ار 0. دونك هذه نعاود نكتبها باش هذه راه اون فيت هاد لا فيتاس دو 1 بارابور ا 3 ça veut dire la vitesse ديال الشخص 1 بارابور au référentiel absolu. OK
دونك هذه كنطبق لا لوا دو كومبوزيسيون دو فيتاس كتقول لي هي لا فيتاس ديال الشخص ا في لو روبير ديالو اللي هو ار بريم اللي هو التران بلس لا فيتاس دونترينمون. شنو هي لا فيتاس دونترينمون؟ باغ ديفينيسيون هي لا فيتاس دو تران بارابور au R0 بارابور au sol. اوكي يلا شنو هي لا فيتاس ديال الشخص 1 بارابور ا 3؟ شنو غادي تكون هي سي زائد لا فيتاس ديال التران باش غادي. اوكي دونك سي بلس لا فيتاس ديال التران. الا سولتك دابا لا لوميير الثانيه لا لوميير كنلاحظ بان غادي عكس الاتجاه ديال التران. دونك الا سولتك عشان شنو هي لا فيتاس ديال الجوج بارابور ا 3 شنو غادي تكون؟ غتكون هي لا فيتاس ديال اولا نكتبوا اوكي دونك على حساب لي سين هنا ماشي مهمين لي سين. دونك كتجيني سي ناقص في دو تران ولا موان سي بلس في دو تران على حساب شنو خديتي لاكس ديالك. اوكي دونك انا خديت اوكي دونك كناخذوها في دو تران اولا موان سي حيت غادي العكس غادي هكا. دونك هنا تكون عندك موان سي سويفون اي الا افترضت بان اي غاديه في هذا الاتجاه هذا. اوكي بلس لا فيتاس دو تران. اوكي اولا ناخذوا اي غادي في هذا الاتجاه باش تجيني بلس سي هنايا وهنايا موان. سي بون. دونك كتلاحظ بان لا فيتاس ديال لا لوميير راه ال ديبون دي ريفيرونسيال اون فيت. اوكي الا كنتي في التران راه لا فيتاس ديالو هي سي ولا خرجتي على التران راه هي لا فيتاس ديالو هي سي بلس في. اوكي ولا سي موان في على حساب واش غادي مع التران ولا العكس ديال التران. مي حنايا كما قلت لكم باغ لي زيكسبيريونس كنلقاها توجور ايكال سي. دونك تقدر تقول لي بان لا فيتاس ديال لا لوميير راه كبيره بزاف من لا فيتاس دو تران. دونك سي بور سا بامكاني نيغليجي هذا لو تيرم هذا ونلقى سي. مي نو واخا تكون لا فيتاس ديال التران كبيره بزاف يعني دو لوغ دو غروندور دو سي راه كنلقاو توجور ايكال سي. دونك هذا هو المشكل الكبير علاش ما تحققش هنا لا لوا دو كومبوزيسيون. اوكي بالنسبه لا لوميير دونك اينشتاين غادي يحطو كوم برانسيب غادي يقول لي بان لا لوميير elle se propage dans le vide avec une vitesse constante pour tous les référentiels كيما بغا يكون الريفيرونسيال. يعني هاد لا لوا دو كومبوزيسيون ما بقاش صالح مع لا لوميير. سي بون مفهوم هاد الاكسبيريونس. دونك هادو دي زيكسبيريونس بونسي ديال اينشتاين غير كيفكر بدماغو كيحط هادي عندي واحد لا لوميير هنا وكيحاول يتيري دي ريزولتا. هادشي هذا هو لو بوين فور ديال اينشتاين هو كانت عنده ليماجيناسيون كبيره كيماجيني البروبليم بلا ما يدير الاكسبيريونس. اوكي دونك هو باش يتهنى مع هذا الاخر غادي يقول لك بان ما عندي ما ندير لكم غتعتبروا بان لا فيتاس هي كونستانت دون تو لي ريفيرونسيال. اوكي ندوز دابا لا نون انفاريونس ديال لي زيكواسيون دو ماكسويل باغ ترانسفورماسيون غاليليان. اوكي دونك غادي نحاول ندير لي ترانسفورماسيون دو غاليليان على لي زيكواسيون دو ماكسويل ونشوف واش غادي نلقى نفس اللوا. يعني واش لا لوا ما كيتبدلش هي درتي كيما شفنا البرومي لوا دو نيوتن ولا الدوزيام لوا دو نيوتن شفنا بان اف ايكال ام ا فاش دزت واحد لو ريفيرونسيال اي بريم لقيت بان اف بريم ايكال ام ا بريم. دونك بالنسبه لي زيكواسيون دو ماكسويل حتى هو خصني نلقى نفس القاعده. انا كتب ليكواسيون دو ماكسويل في واحد لو ريفيرونسيال ار خصني نلقى واحد ليكواسيون كتشبه لها في واحد لو ريفيرونسيال ار بريم. الا ما كانتش كتشبه لها مشكل. اوكي بيان سور غادي تكون كتشبه لها في غاليليان. يلا سير انا نهضر دابا على لا نون انفاريونس حيت ما غاديش يكونوا انفاريون. دونك لا نون انفاريونس des équations, voilà, de toutes les équations, de toutes les équations de Maxwell par transformation galiléenne. OK. D'accord. Donc, je nomme les équations de Maxwell qui sont حافظينهم. شنو هو الروتاسيونيل de E est égal à quoi? Est égal à moins la variation du champ magnétique par rapport au temps. La divergence de B est égale à 0, toujours. Dans le vide, عاوتاني عندي divergence ديال E. Dans le vide, عندك divergence كيكون كتساوي 0. اما في un milieu ما كتكونش كتساوي 0. Mais par contre, divergence ديال B est toujours égale à 0. Donc, هذه كنقولوا physiquement كنقول بان il n'y a pas de source, il n'y a pas de source de charge du champ magnétique.
champ magnétique. ماشي بحال لي شارج. فاش كنبغي نكري ان شون الكتريك شنو خصني واحد لا سورس اللي هي لا شارج. بالنسبه لو شون ماغنيتيك لو شون ماغنيتيك كيتكريا بلا ما تكون عندي اون سورس ديالو. ما كاينش شي حاجه بغير الشارج. اوكي دونك الشارج دونك هاد ديفيرجونس ديال او ان فيت راه عندها علاقه بغو سور ايبسيلون زيرو اللي كنتي خدنا في ميليو. دونك غو سور ايبسيلون زيرو سا في دير بان غو شنو هي غو هي لا دونسيتي دي شارج. سا في دير بان لي شارج كيكريو لك ان شون ماغنيتيك ان شون الكتريك. اوكي دونك هذه العلاقه ما بين لا سورس وما بين ليفي او لا هذا هو لا كوز هذا هو السبب وهذا هو النتيجه ديال السبب ليفي. بالنسبه لو شون ماغنيتيك عندي هنا واحد الزيرو. سا في دير بان لو شون ماغنيتيك راه ما كايناش شي حاجه فيزيك او في لاطوم اللي هي ريسبونسابل لو شون ماغنيتيك بحال لا شارج. اوكي هنا بالنسبه للويد غادي نسميها زيرو. نسميها زيرو حيت عطاني زيرو حيت غو ايتيكال زيرو. اوكي شنو هي لا غولاسيون دو روتاسيونيل دو بي. دونك روتاسيونيل اولا دو بي سور ني زيرو est égal à moins ou la plus ou la moins dérivé par rapport au temps ديال le champ ou la epsilon 0 fois le champ. عندي هنا moins ou la plus je vais aller vérifier ليا la pression arrière. OK rotationnel de E est égal à moins la dérivée donc كتكتلو ولا صحيحه. ثانيه ديفيرجونس دو بي هذيك معروفه. دونك هذيك الثالثه جو بونس شنو سميتها امبير ديال امبير. كاين شي واحد عنده بلس عندي بلس. اوكي دونك سي بون بلس دونك هذه صحيحه ما كاينش موان تما. داكور epsilon 0 fois E par rapport au temps. Ok, donc هادو هما لي 4 ايكواسيون ديال ماكسويل. دونك خصني نفيريفيو واش ils sont invariants. دونك هادو مثلا كتبتهم في واحد لو ريفيرونسيال ار. اوكي دون ار خصني دابا نشوف الا كتبتهم دون ان ريفيرونسيال ار بريم واش غادي يبقاو نفس الشكل ولا غادي يتبدلوا. دونك هذه هي لا كيسيون. اوكي بيان سور ليكواسيون دو بروباغاسيون شنو هي شكون اللي باقي عاقل عليها ديال لو شون الكتريك باغ اكزومبل. كنعرفوا بان لا ديريفي ديال لو شون الكتريك بارابور ا اكس plus la dérivée ديال le champ électrique par rapport à y plus la dérivée au carré ديال le champ électrique par rapport à z au carré شحال كتساوي ni 0 epsilon 0 fois la dérivée partielle par rapport au temps. OK donc هذه كتسمى l'équation de propagation. وهاد لا grandeur هنايا en fait راه هي 1 sur la vitesse au carré ou 1 sur c au carré بالنسبه لا lumière. OK donc من هنا en fait جبدنا هاد العلاقه ما بين c حيت normalement pour un champ ou pour une onde la dérivée au carré تاع كتساوي 1 sur la vitesse au carré fois la dérivée au carré ديال هذيك لا grandeur par rapport au temps au carré. وحنا بينا بان ماكسويل عطاني هاد ليكواسيون هذه. دونك فاش كدير لانالوجي كتجيك بان 1 sur c au carré كتساوي ni 0 epsilon 0 يعني c est égal à 1 sur racine ni 0 epsilon 0. D'accord. Donc bien sûr le champ magnétique c'est eux qui vérifient l'équation de propagation. OK donc كما قلت لكم غنبدا بهاد ليكواسيون de propagation. par exemple كتبتها في r ياك بغيت دابا نكتبها dans r prime. شنو خصني نلقى نورمالمون خصني نلقى la dérivée au carré ديال e prime par rapport par exemple à x prime زائد la dérivée au carré ديال واحد e prime par rapport à y prime au carré زائد la dérivée au carré ديال e prime par rapport à z prime au carré est égal à nu 0 epsilon 0 la dérivée au carré ديال e prime par rapport يعني خصني نلقى نفس ليكواسيون كتشبه لها. هذه معناتها انفاريونس يعني كتشبه لها هي النساء هذه راه كتشبه لهذه غير في عوض اكس خصك تعوض اكس بريم تعوض او كتعوضها ب بريم اكسيتيرا يعني عندك نفس اللوا. سي بون اوكي يلا نزيدو نكملوا في هذا الترانسفورماسيون قال لي نحاولوا نديرو نورمالمون هذه كتحط في اكزرسيس دونك نحطها لكم في الكوردينيت من الافضل.
باش l'exercice تعرفوا تجاوبوا عليها. دونك الا سولتك على لا فورس ديال لورنس dans un référentiel قال لي دونك لا فورس لورنس كنعرفوها F est égal à Q fois E plus V vectoriel B. Donc هذه dans واحد لو référentiel R. إلا خديتي واحد لو référentiel R', donc dans R', avec R', bien sûr, la vitesse de R par rapport à R', il y a la vitesse d'entraînement, VE, il est constante. Je vais F', la force est égale à Q', E', plus la vitesse relative fois B'. اوكي هذه بالنسبه لافورس حيت قلنا دابا علاش كتبت هذه شكون يمكن يقول لي علاش درت هذه ليغاليتي هنا كتبت اف بريم كتكتب نفس الشكل شكون يمكن يقول لي علاش اف بريم ما بدلتهاش حطيتها نفس الشكل ديالها حيت اف بريم راه شي فورس ماشي لوا علاش كتبتوها هكا ما تنساوش قبيله انا ديمونطريتها قبيله الى عقلتو راه كنت بينت بان ا ايت ايغال ا بريم سا في دير بان ام ا ايت ايغال ام ا بريم سا في دير بان اف ايت ايغال اف بريم يعني لي فورس ما كيتبدلوش الى شونجيتي ريفيرونسيال. Très bien, même accélération. D'accord? Ok, donc هذه تكون البوان ديبار ديالنا. شنو كنعرف على Q? La charge, بحال la masse, c'est une grandeur liée scalaire. Ok, donc la charge, c'est un invariant. Donc la charge, ici, on s'est posé à quand même, il s'est posé invariante. Bien sûr, par changement de référentiel. Parce qu'un deuxième référentiel, بحال la masse 1 kg. عبرتي راسك في الارض ولا في القمر عندك توجور 1 كيلو دونك كنهضر على ان لا ماس سي اون كوندور اللي هي سكالير ولا اللونغاج اللي استعمل هذا النهار سي اون فاريون اوكي سي اون فاريون يعني باغ شونجمون دو ريفيرونسيال انيرسيال ما نساش ديك لو تيرم انيرسيال باغ شونجمون دو ريفيرونسيال نتوما راكم دابا فهمتوا اوكي يعني ça veut dire quoi ça veut dire que Q la charge تكون كتساوي Q بريم وشنو كنعرف شنو العلاقه ما بين لا فيتاس في دون ار ولا فيتاس في بريم شنو قلنا لا فيتاس في كنستعمل لا لوا دو كومبوزيسيون دو فيتاس في ايكال في او بلس في بريم بلس لا فيتاس دونترينمون داكور يعني هنايا بامكاني نستنتج في بريم شحال كتساوي في بريم كتساوي في ناقص في او يلا غادي نعوض هنا لا الفورس دونك شنو قلنا اف ايكال اف بريم دابخي transformation de Galilée. L'oula. Ça veut dire au Q est égal à Q prime. Donc, je vais le Q E plus V vectoriel B est égal à Q E prime plus V prime. غادي نعوضها بقيمتها شنو هي V prime قلنا هي V ناقص VE vectoriel le champ B prime. إلا درتي ليغاليتي شنو غادي تجيك غنزيد نحسب هذيك اللي مليح غتجيني E plus V vectoriel B est égal à E prime plus V vectoriel B prime moins VE vectoriel B prime. هذه كيساوي هادشي اللي عندي هنايا. اوكي دونك هذاك الشيء اللي باقي هنايا E كتساوي او بريم ناقص في او دونك هاد ليكواسيون كتعطيني اون فيت جوج دونك خلاص بامكانكم ديروا برودوي فيكتوريال وتبينوا بان لا كومبوزون مي اون فيت هادشي اللي بوحديتو هنايا اللي ما راسكش في البرودوي فيكتوريال غادي يكون هو هادشي اللي عندي هنايا و في حيت هنا في فيكتوريال في ياك وهنا عندي في فيكتوريال شي حاجه دونك هذيك الحاجه اللي عندي هنا خصها اوتوماتيكمون تكون هي بي اوكي باش تكون عندي ليغاليتي دونك باش تكون عندي ليغاليتي خص او لو شون الكتريك دون لو ريفيرونسيال ار كيساوي لو شون الكتريك دون لو ريفيرونسيال ار بريم موان في او فيكتوريال بي بريم و في فيكتوريال بي قلنا est égal à v vectoriel b prime ça veut dire que b est égal à b prime c'est bon donc من هاد ليكواسيون هادي استنتج هاد جوج ديال لي فورمول بيان سور يمكنكم تدوزو البرودوي فيكتوريال وتبينوا راه مساويين تعتبر بان او les composants ديالها هما EX, EY, EZ. اوكي نفس القضيه بالنسبه ل E بريم هما E بريم X, E بريم Y, E بريم Z. نفس القضيه بالنسبه ل B, BX, BY وتحاول ديمونطري هاد لا ريلاسيون هادي. اوكي سي بون
مفهوم لحد الان؟ ندير واحد البوز ديال 10 مينوت حيت مازال عندنا شي حسيبات. بعدا واش هاد لابارتي الاولى مفهومه؟ بعدا البروف ديالكم شويه كيشرح مزيان، عنده كيشرح شويه مزيان، كيديطاي شي شويه ولا سلايد؟ اوكي اوكي داكور. دونك نديرو واحد 10 مينوت مع 15 رجعوا ونكملوا الريزلت ديالنا. دونك غنقف. داكور دونك نكملوا. وصلنا لهاد ليغاليتي هادي. دونك بيان سور هاد ليغاليتي يعني بلا ما ديروا البرودوي فيكتور وتحاولوا تبينوا هاد الجوج ديال لي ريلاسيون، اون فيت كتقلب على لي غروندور اللي كي ديبون د لا فيتاس. شنو هما لي غروندور هنا كي ديبون د لا فيتاس؟ عندي هاد في فيكتوريال بي دو في كي ديبون دو في، وعندي هنا في فيكتوريال بي بريم. هنايا هادي ديبون با دو في. اوكي في راه سي كونستانت. دونك هاد لا غروندور هادي كامله اللي ديبون با دو في، هادي ديبون با دو في، هادي ديبون با دو في. وكتكتب ce qui dépend de V est égal à ce qui dépend de V, ce qui ne dépend pas de V est égal à ce qui ne dépend pas de V. Ok, وكيعطيوك هاد جوج ديال لي ريلاسيون. سي بون. Ok, donc عقلوا لي هاد جوج ديال لي ريلاسيون. دابا غادي ندوز لانفاريونس. دونك دابا عاد نهضر على لانفاريونس ديال لي زيكواسيون دو ماكسويل اولا لا نون انفاريونس. La non-invariance des équations de Maxwell. غادي نحتاجهم. انا غادي نقول لك فين نستعملوهم دابا غادي نستعملوهم هاد جوج ديال لي ريلاسيون عليها ديمونطريتهم. انا نبدا باللوا اللي هو ساهل، ما عرفتش شنو سميتو، اللي هو لا ديفيرجونس دو او ايكال زيرو. دونك نبدا لا ديفيرجونس دو او دون لو فيد هادي بيان سور صالحه. ديفيرجونس دو او ايكال زيرو. شنو هو لوبيراتور ديفيرجونس؟ هو لا ديريفي بارسيال دو اكس par rapport à x, la dérivée partielle de EY par rapport à Y, ou la dérivée partielle de EZ par rapport à Z est égale à 0. OK? Donc, d'après هادشي اللي لقيت الفوقه، شنو يمكن لي نكتب؟ Donc, d'après 1 et 2, donc شنو عندي؟ الا بغيت نكتبهم سو فورم ديال يعني سو فورم دي كومبوزونت ماشي فيكتور. دونك شنو تكون عندي او اكس غتكون كتساوي او اكس بريم. اوكي دونك او اكس est égal à او اكس بريم. او y est égal à e prime y. Donc هنا bien sûr la vitesse d'entraînement il a supposé بانها suivant i. دونك غادي نحاول نحسب هاد لي برودوي فيكتوري. دونك هنا راه اون فيت شنو خصني ندير؟ نحاول نبينها باش تبقى عندكم. دونك او شنو هي او؟ كتنقسم ثلاثه ديال لي كومبوزونت ياك او اكس او y او z est égal à e prime. شنو هي او بريم؟ هي او بريم x e prime y e prime z moins VE vectoriel B. دونك خصني نحسب VE vectoriel B باش نعرف لي كومبوزونت ديالها. اوكي دونك غنحسبها من التحت. هنايا كار VE vectoriel B. VE الى سيبوزيتها سويفون او، دونك غتكون عندي 0 0 هنايا. فيكتوريال B اللي هي BX BY BZ. شنو غتعطيني هاد ليكواسيون هادي؟ 0 سويفون اي موان ضرب على السطر الثاني غتجيك موان في او بي زد بلاتي في او مع الموان ديال القاعده موان في او زد سويفون جي، ولا ضربتي على السطر الثالث غتجيك في او فوا في اي سويفون كا. اوكي دونك هادشي هاد الفيكتور هادي راه هي ناقص زيرو. هنايا في او بي زد وهنايا في او بي اي. هنا بيان سي عندي واحد الناقص باش حيت هنا خرجت واحد الناقص ياك. حسبت دابا انا غير في او فيكتوريال بي ياك عطاتني هادشي راه قلت لكم هو هادشي بامكانك تكتبوا على هاد الشكل هو 0 ناقص في او بي زد زائد في او
بي ايكال وغادي نعوضوا الفوق. اوكي عوضتوا الفوق بيان سور. هنا الناقص بامكاني نخرج هنا الناقص وندير هنا الناقص، كاين حتى شي مشكل باش يبان لكم هذا الناقص اللي عندي هنا. فوغا علاش استعملنا دابا هذيك لا غولاسيون الفوق غير باش نخرجوا هذه. اذا شنو كتلاحظ الا درتي ليغاليتي ديال لي كومبوزونت، يعني او اكس est égal à e prime x زائد 0، e y est égal à e prime y moins ve fois bz، ou e z est égal à e prime z moins ve plus ve plus b fois by. يلا نمشي نكتبوه sous forme de les équations. ex est égal à e prime x, ey est égal à e prime y plus ve. هنا راه b prime ياك b prime b prime هادشي ve b prime. انا راه عندي b prime دونك هادشي كامل راه b prime. داكوغ هادشي راه v prime b prime b prime هنايا b prime هنايا يعني هي لو شون ماغنيتيك في r prime. اوكي دونك ve b prime z وشنو هي e z est égal à e prime z moins ve fois b prime y. C'est bon? Donc d'abord نوريكم l'objectif ديالي هاد l'équation كما قلت لكم ديال divergence de E est égal à 0 راه il est dans R ياك. Il est مشيتي ل R' dans R' d'après le principe ديال la relativité galienne شنو قلنا شنو خصني نلقى؟ خص لا لوا يبقى مكاردي، يعني خصني نلقى الديفيرجونس ديال واحد E' est égal حتى هي 0. هادشي اللي خصني نلقى. الا لقيت ديفيرونس 0 صافي كنقول بان لا لوا الي انفاريون تبدل لي لا لوا. دونك بحال اللي عندك جوج ديال لي فيزيك، بحال اللي واحد جالس في واحد اللابو في فرنسا وواحد جالس في واحد اللابو في المغرب داروا نفس التجربه، واحد لقى مثلا ما شنو لقى واحد ريزولتا اكس والاخر لقى واحد الريزولتا ايكغيك تالكو اكس ديفيرون دو ايكغيك. يعني هادشي شويه اي لوجيك، واحد دار نفس الريزولتا نفس التجربه خصو يلقى نفس الريزولتا ما يمكنش. دونك هذه هي الحتميه ديال الفيزيك ديتيرمينيزم. اوكي دونك خصني نلقى في الار بريم خصني نلقى حتى هو الديفيرجونس ديال او بريم خصني نلقاه ايتيكال 0. الا ما لقيتش هذا الريزولتا هذا شي حاجه ماشي هي هذيك الترانسفورماسيون ديال غاليلي ما صالحاش. سي بون يلا دونك بويت غادي نحتاج لي ديريفي بارسيل. دونك انا عندي لي ديريفي بارسيل. اول حاجه غادي نحاول نلقى شنو هي الديريفي بارسيل بارابور اكس بدلاله الديريفي بارسيل بارابور اي. دونك حنا شنو قبيله بينا العلاقه ما بين اكس بريم. قلنا اكس بريم هي اكس موان في او تي y prime est égal à y, z prime est égal à z ou t prime est égal à t. دابا بغيت نلقى شنو هي لا ديريفي بارابور ا اكس بدلاله لا ديريفي بارابور ا y بريم بارابور ا اكس بريم. اوكي ما بان لي حتى شي واحد. اوكي دونك الى طلع ناكسبتي داكور الى تاكسبتا جو بونس. دونك غنخليها قدامي هنايا ما مديرونجيكمش هاد. اوكي دونك نخليها هنا يحسن. داكور يلا بغيت لا ديريفي بارابور اكس دير واحد لا غروندور. دونك شنو كنديرو؟ دونك اوكي اجيت على ساعتكم. دونك لا ديريفي بارابور اكس كنحاول ندير لا ريلاسيون دو باساج اللي هي لا ديريفي بارابور اكس بريم فوا لا ديريفي دو اكس بريم بارابور اكس. هذه هي لا ريلاسيون دو باساج. بيان سور هنايا بارابور اكس هنا لو طون. اوكي دونك هنا اون فيت عندي واحد لا ريلاسيون ماشي بارسيل. دونك هنايا اون فيت هاد اكس نفترض بانها كديبوندي باكس بريم و تي بريم. اوكي نفترض بان اكس راه بامكانك تكتبها اون فونكسيون ديال اكس بريم و تي بريم. بيان سور انا كنعرف بان تي بريم هو ايتيغال تي دابخي لا ريلاتيفيتي غاليليان. اوكي دونك هنا اون فيت شنو خصني نزيد واحد لا كومبوزونت واحده اخرى اللي هي لا ديريفي بارابور ا سي تي بريم. دونك نبقى نستعمل هاد السي نضرب في السي. علاش نضرب في السي؟ باش كنرد هاد سي تي بريم هوموجين ا اون ديستانس. اوكي دونك عليها كيبقى يضربوا توجور في السي فوا لا ديريفي ديال سي تي بريم بارابور ا اكس. اوكي دونك هذه هي لا ريلاسيون دو باساج باش يكون عندك لي ديريفي بارسيال وعندك هاد اكس ال ديبون باكس بريم و تي بريم. داكور شنو عندي عاوتاني؟ شنو غادي نحتاج؟ غادي نحتاج مثلا ديريفي بارسيال بارابور او طون. مي قلنا نبقى نضربو توجور في السي باش نردها هوموجين اون ديستانس. دونك ثاني بامكاني نطبق نفس لا ريلاسيون هي لا ديريفي بارابور ا اكس بريم
fois la dérivée de x' par rapport à ct زائد ما ننساش نزيد هذه. دونك هاد لا كومبوزونت هذه القاعده كنزيدها ضروري خصني نزيد هذه. ماشي كندير بحال كنا كنديروا في الميكانيك دي بوان، كنا كنديروا لا ديريفي بارابور اكس او لا ديريفي بارابور او طون، كنت كنضرب في تيتا وكنقسم على دي تيتا. هنا عندك ديريفي بارسيال خصك تزيد هاد لا كومبوزونت هذه. نفس القضيه بالنسبه للسي تي، شنو يمكن لي ندير؟ دونك هنايا التي حتى هو راه سي اون غروندور مفترض بان كي ديبون دو اكس بريم و تي بريم، دونك خصني نستعمل هاد لا ريلاسيون دو باساج. دونك هنايا يلا هي لا ديريفي بارابور ا سي تي بريم فوا لا ديريفي ديال سي تي بريم بارابور ا سي تي. داكور. هنايا بيان سور هنا راه عندي ايغاليتي، حيت شنو قلنا؟ دونك كاين دي كيسيون وي كوثر. دونك قبل ما ندوزو علاش مستيو كنزيدو هذيك اللي درتي بالصفر منين جات؟ حيت قلت لكم بان اكس بريم او لا اكس اون فيت غادي هنا غير غنفصل من بعد غادي نرجع اللي كتعرفوا. افترض بان اكس كديبوندي باكس بريم و تي بريم، او لا اكس بريم كديبوندي باكس و تي، يعني فيها جوج ديال لي فاريابل اكس و تي. دونك فاش يكون عندك دو فاريابل ماشي بحال لا ديريفي دروات، دونك هنا خصك تاخذ بعين الاعتبار بان عندك جوج ديال لي فاريابل. دونك خصك دير ديريفي بارسيال بارابور باغ اكزومبل اكس بريم بلس لا ديريفي بارسيال بارابور ايكغيك بريم مثلا، اللي عندك جوج ديال اكس بريم و ايكغيك بريم. ولكن انت درتي سي تي بريم، يعني منين جات ديك سي تي بريم؟ هاد السي قلت لكم علاش ضربت في السي هذه سي كونستونت، ضربت فيها غير باش كنردها اوموجين اون ديستونس. سي تي راه اون ديستونس باش تكون ديك الديمونسيون ديال ديستونس. باش يكون عندك نفس لا ديمونسيون. داكور. هنا بيان سور شنو كنعرف على السي تي؟ شنو هي لا ديريفي ديال سي تي بريم بارابور ا سي تي بريم؟ دونك شنو هي هذه اللي بغيت نحسب هذه شحال كتساوي؟ عندي تي تي بريم ايكال تي. دونك الا رجعتي لهنا كنلاحظ بان التي او لا تي بريم كتساوي تي بلس 0 اكس. اوكي، يعني il dépend pas de x. يعني شنو هي لا ديريفي ديال هذه؟ هي 0. دونك شنو تبقى لي لا غولاسيون اللي كنعرفو، مي لا غولاسيون جينيرال هي هذه اللي غنبقى نستعمل في لورينز بارابور. دونك انا لقيت لا غولاسيون اللي كتعرف، كنضرب في اكس بريم وكنقسم على الديريفي ديال اكس بريم. اوكي مفهومه هذه؟ لا ديريفي بارابور اكس هي كنقسم على اكس بريم وكنضرب هنا في اكس بريم. اوكي سي بون. نفس القضيه درت بالنسبه لو طون، لا ديريفي بارابور او طون شنو هي؟ هي لا ديريفي ديال هذيك الحاجه. دونك هنا راه عندي واحد نورمال واحد لا فونكسيون، هي لا ديريفي ديال هذيك لا فونكسيون بارابور اكس بريم وكنضرب في اكس بريم الفوق. وهنايا عاوتاني شنو غادي تجيني هنايا؟ دونك هنا غادي نحاول اكس بريم بدلاله الزمن. دونك اكس بريم بدلاله الزمن الا بغيت نحسب هذه راه يمكن يحسبها. شنو هي لا ديريفي ديال اكس بريم بارابور ا نسميه سي. اوكي دونك نحسب بارابور ا تي تو سامبلومون. شنو كتلاحظوا؟ هي لا ديريفي دو اكس بارابور ا تي ناقص في او. سي بون. وهنايا دونك هنا شنو تبقى لي؟ لا ديريفي دو اكس بارابور او طون. دونك هي لا ديريفي فين نحطوها؟ دونك نخلي لا ديريفي هنا بارابور اكس بريم. هنايا قلنا لا ديريفي دو اكس بريم بارابور او طون. بلاتي انا كنقلب على كلشي غادي نحاول نردو. داكور نخلي هادي ابار. هنايا لا ديريفي ديال سي تي بريم بارابور ا سي تي. هنا قلنا بان دابخي لا ريلاتيفيتي قلنا تي بريم هي تي، بحال اللي عندك لا ديريفي دو اكس بارابور ا اكس شحال كتساوي هذه؟ كتساوي 1. يعني هاد لابارتي هذه اللي عندي هنايا راه كتساوي 1. دونك كتبقى لي هنا بلس لا ديريفي بارابور ا سي تي بريم. وهنا شحال شاط لي هنا؟ قلنا لا ديريفي دو اكس بريم بارابور ا سي تي. دونك ضربت هنا في سي تي بلاتي بارابور. اوكي هنا كنقلب على لا ديريفي بارسيال بلاتي لا ديريفي بارسيال دو اكس بريم بارابور ا تي. ياك شنو هي لا ديريفي بارسيال ديال هادشي اللي هنايا؟ ماشي لا ديريفي دروات. اول حاجه كنسول راسي كنقلب على التي فين كاين التي كاين في هاد البلاصه هادي. دونك لا ديريفي بارابور ا تي راه هي موان في او. ولا قسمتي درتيني واحد السي انا خصك دير واحد السي. سي بون مفهوم هادي؟
كلشي اليز مع لي ديريفي بارسيال؟ نديرو شي اكزومبل ديال لي ديريفي بارسيال علاش كتبتها هكا ولا راه مفهومه؟ اوكي فهمت علاش كتزيد نقسمو على ديك السي. هاد السي كما قلت لكم، هاد السي غير باش كنردها اوموجين اون ديستونس، غير حيت السي راه غير ثابته، ضربتي ولا قسمتي عليها ما كاين حتى شي مشكل، كتبقى ديما ثابته. دونك علاش كنخدم بالسي تي؟ حيت من بعد واحد الفيكتور غادي نسميها كوادري فيكتور، غادي نروبريزونتيها بتروا غروندور اكس و ايكغيك و زد، ولاني هنايا عندي شنو كطلع هادو بالمتر وهذه هنا عندك الزمن بالسكوند. دونك الا بغيت نرد هذه باش يكونوا بتشابههم عباره عن مكان، شنو خصني ندير؟ كنضربوا في واحد السي هنايا. اوكي هاد الساعه في هاد الحاله هادو راه كاملين اوموجين دي ديستونس، كاملين دي متر، حيت سي فوا تي هذا راه المسافه الفيتاس الزمن راه هي لا ديستونس. اوكي دونك هذه غير بور اوموجينيزي لي زيكواسيون صافي. اوكي وهاد بيتا او هذه غادي كنسميوها في بيتا او اولا ناقص بيتا او، وبيتا او هي لا فيتاس دونترينمون على السي، دونك غادي نسميها ناقص بيتا او. اوكي دونك فاش تكون عندي لا ديريفي بارابور ا سي تي، باش غادي نعوضها خصني نعوضها بهذا الشيء باش ندوز من الاكس ايكغيك زد تي الاكس بريم زد بريم تي بريم، خصني نحترم هاد القواعد هذا. سي بون دونك هذه باش كنلقى لا ديريفي بارابور اكس نردها لا ديريفي بارابور اكس بريم، ولا ديريفي بارابور او طون كنردها لا ديريفي بارابور او طون بريم ا تي بريم. اوكي يلا هاد دو غولاسيون هما اللي غادي يعاونوني باش نديمونطري. خلاص هنا لا ديريفي بارابور اكس ايكغيك و زد ما غاديش يتبدلوا، لا ديريفي بارابور ايكغيك حيت ايكغيك ايتيكال ايكغيك بريم، دونك هي لا ديريفي بارابور ايكغيك بريم، ولا ديريفي بارابور زد ايتيكال لا ديريفي بارابور زد بريم. سي بون يلا غادي نرجع لهاد ثلاثه ديال لي زيكواسيون. هاد لي زيكواسيون هادو اللي عندي غنحسب لا ديريفي دو اكس بارابور اكس. دونك شنو هي لا ديريفي بارابور اكس ديال او اكس؟ بحال طلع الديريفي هنايا ونطلع الديريفي هنايا نفس الديريفي او بريم دو اكس ياك، حيت عندي او اكس ايتيكال ا او بريم اكس. درتي هنا ديريفي بارسيل بارابور اكس، درتي هنا ديريفي بارسيل بارابور اكس، بحال ما درت والو. اوكي اولا بلاتي انا بغيت نلقاها اون فونكسيون ديال اكس بريم. دونك شنو هي لا ديريفي بارسيل بارابور اكس ديال او بريم اكس؟ هذه بامكاني نزيد نحسبها. يلا شنو قلنا لا ديريفي بارسيل بارابور اكس شحال كتساوي؟ كتساوي هادشي اللي عندي هنا. داكوغ دونك هي لا ديريفي اكس بريم بارابور اكس. اوكي هنايا كملنا الحساب ولا ما كملناش؟ لا ديريفي اوكي هنا راه ما كملناش الحساب. شنو هي لا ديريفي ديال اكس بريم بارابور اكس؟ هذا راه كتساوي واحد. لا بلاتي اكس واحد، شكون يمكن يقول لي علاش واحد؟ ها هي اكس بريم بدلاله اكس، عندي اكس بريم كتساوي واحد فوا اكس ناقص في او فوا تي. الا بغيتي لا ديريفي ديال اكس بريم بارابور اكس سافي دير كتعتبر كلشي كونستون، يعني تعتبر تي لي كونستون دير الديريفي. دونك الا درتي الديريفي ديال هادشي افيك تي كونستون شنو تبقى لك؟ غتبقى ليا واحد. اوكي دونك لا ديريفي دو اكس بريم بارابور اكس ديكال واحد. متفقين؟ دونك شنو تبقى ليا؟ تبقى ليا لا ديريفي بارابور اكس هي لا ديريفي بارابور اكس بريم تو سامبلومون. غندوز لا ديريفي ديال او ايكغيك بارابور ا ايكغيك. غنشوف عاوتاني شحال كتساوي. فين هي او ايكغيك؟ او ايكغيك هي هذه. اوكي دونك شنو غادي تجيني؟ هي لا ديريفي ديال او بريم ايكغيك. دونك غنمشي بشويه نطلع لا ديريفي بارابور ا ايكغيك ديال او بريم ايكغيك زائد لا ديريفي اولا بحال قلنا في او كونستانت قلنا ها فوا لا ديريفي ديال بي زد بريم بارابور ا ايكغيك. وشنو كنعرف على لا ديريفي بارابور ا ايكغيك؟ قلنا متساويه بحال لا ديريفي بارابور ا ايكغيك بريم، دونك يمكن نعوضها.
plus VE, la dérivée de B'Z, la composante, par rapport à Y'. Donc, je vais vous dire les équivalences entre X ou Y ou Z, X' ou Y' ou Z'. OK? علاش كنحاول نلقى حيت قلت لكم بان لا ديفيرجونس دو او est égal à 0 dans R كيفاش كتكتب لكم كتبوا لي هذه بالاخر بلا ديريفي بارسيل دونك هذه هي لا ديريفي دو X la dérivée de Y par rapport à Y plus la dérivée de Z par rapport à Z est égal à 0 donc هادشي dans R ولكن مشيتي ل R' راه الديفيرجونس عنده l'expression ديالو الديفيرجونس راه هو la dérivée par rapport à X' ديال X plus la dérivée par rapport à Y' de E', bien sûr, plus la dérivée par rapport à Z' ديال E'. هادشي اللي خصني نلقى دابا. Donc R' خصني نلقى هادشي. يعني خصني ندوز من la dérivée par rapport à X ندوز la dérivée par rapport à X'. ونشوف شنو هي la relation بيناتهم. Ouais, c'est bon, c'est clair? مفهوم دابا شنو كندير؟ علاش كنقلب فين باغي نوصل؟ بغيت نلقى لا ديفيرجونس دو او بريم واش كتساوي زيرو ولا لا هادشي اللي باغي نوصل اوكي مفهومه الشباب ولا الا ما كانت شي حاجه ماشي كلير قولها لي حيت هادشي غير دي كالكول غنوقف عليه ماشي مشكل سي كلير كلش يلا خليو شي ميساج اوكي طارق les autres d'accord اوكي يلا نزيد لا ديريفي بارابور ديريفي زد ديال او زد بارابور ا زد كنرجع ليكواسيون شنو كنلقى غنطلع الديريفي زد من هنا ومن الجهه الاخرى غنطلع هنا لا ديريفي بارابور ا زد ونطلع في هادشي لا ديريفي بارابور ا زد هادشي اللي كندير دابا اوكي يلا ساتاني لا ديريفي ديال او بريم دونك هي لا ديريفي ديال او بريم زد بارابور ا زد عندي بلس ولا موان عندي موان في او فوا لا ديريفي de B' Y قلنا لنا كتبان واحد B' Y par rapport à Z وشنو كنعرف شنو العلاقه بين لا ديريفي بارسيل par rapport à Z شحال قلنا كتساوي لا ديريفي بارسيل par rapport à Z donc la dérivée partielle par rapport à Z ناقص VE la dérivée partielle par rapport à Z ok دونك دابا غادي ناجوتي هاد لي مومبر ديال لي زيكواسيون اللي هنايا هاد واحد اللي لقينا هنايا وجوج وثلاثه غناجوتي شي على شي علاش باش تبان ليا الديفيرجونس دونك 1 بلس 2 بلس 3 شنو تعطيني لا ديريفي ديال او اكس بارابور ا اكس لا ديريفي ديال او y بارابور ا y لا ديريفي دو او زد بارابور ا زد est égal هادشي اللي عندي من لهيه شنو عندي من الجهه الاخرى لا ديريفي بارابور ا اكس بريم ديال او اكس بلس لا ديريفي بارابور ا y بريم ديال او بريم y هذا نخليه حتى من بعد بلس هذا لو تيرم هذا لا ديريفي ديال او بريم بارابور ا زد بريم او زد هنايا بلس قلنا في او لا ديريفي ديال بي بريم زد بارابور ا y بريم هذا لو تيرم هذا موان هذا لو تيرم هذا في او بارابور ا زد بريم وشنو هي هذه هاد لابارتي هذه اللي عندي هنايا التعريف ديالها اش هذا وهاد لابارتي هذا اللي عندي يلا ديال الديفيرجونس اوكي دونك هذه عندي في هذا القنت هذا عندي الديفيرجونس دو او بيان سور دون ار وفي هذا القنت هذا هذه حتى هي الديفيرجونس ديال او بريم يعني دون ار بريم ديريفي ديال او اوكي بلس بيان سور في او دونك يمكن نبسط هذه هي في او
la dérivée de B'(Z) par rapport à Y', moins la dérivée de D'Y par rapport à Z'. OK? Or, je ne connais pas la divergence de E dans R. Les équations de Maxwell et signal fort dans R. Est égal à 0. OK? Donc, je ne le résultat qui est هنايا كنلاحظ بان الديفيرجونس دو E est égal à 0 ولكن الديفيرجونس ديال E' راه ديفيرون دو 0. اوكي هذه كنعرفها هذه ريزلتا est égal à 0. شنو تبقى لك؟ كتبقى لك الديفيرجونس ديال E' كيساوي ناقص هذا الشيء يعني الديفيرجونس ديال E' راه ديفيرون دو 0. اوكي دونك شنو كنلاحظ بان لا لوا اللي هو لا ديفيرجونس دو E est égal à 0 فاش كتبتو دون R ما لقيتوش هو نفس لا لوا. نورمالمون خصني نلقى الديفيرجونس دو E' est égal à 0 ما لقيتش انا est égal à 0. دونك كنقول بان لي زيكواسيون يعني لا فيزيك elle dépend des référentiels فين خدام وهادشي ماشي لوجيك يعني لي ترانسفورماسيون. دونك عندي جوج ديال الكل جوج ديال الريزولتا سو غادي نقول نهني راسي نقول بان لا فيزيك كامله اللي كندرسو حنايا كديبوندي بالمرجع فين خدام. هذه اسهل طريقه. اوكي سوا غادي كيفاش جو في ميتر اون ديفو لا ريلاتيفيتي ديال نيوتن سوا غادي نقول بان نيوتن غلط. دونك عندي جوج احتمالات. لي فيزيسيان ديال 18 19 ما بغاوش يحرجوا نيوتن حيت لي ريزلتا ديال نيوتن لقيناهم في اي لعبه كندرسوها كنلقى اف ايتيكال ام. دونك ما يمكنليش نحطها اون ديفو برانسيب. مي اينشتاين قال لهم رجعوا هذيك لا ريلاتيفيتي ديال نيوتن راه غلطه راه صالحه غير في واحد لو دومين بيان سبيسيفيك فاش كتكون لا فيتاس اللي تري انفيريور على فيتاس ديال اللوميير. اي فوا كنقرب لا لوميير هذيك لا ميكانيك كنشدها وكنلوحها كنخدم بلا ميكانيك ديالي. داكور سي بون. دونك هذه ما بين لي كيسيون كيتحطوا لكم اكزارسيس هذه اللعيبه هذه يقدر يعطيك شي ايكواسيون د ماكسويل وحده اخرى مي كتبقى نفس لا ديمارش. اوكي دونك هذه لوا داندكسيون تيورم ديال الامبير بيان سور غادي نحاولوا نديروهم في اكزارسيس. اذا هنايا لا كيسيون اللي غادي تطرح هاد لي لوا هادو باش يبقاو ليا انفاريون. دونك هنايا شنو استعملت لا ترانسفورمي غاليليان ياك وبينت بان لا ديفيرجونس دو يعني هاد لا لوا هذا الي انفاريون تبدل ليا او لا ني با انفاريون يعني فاريون تبدل. اوكي دونك هنا لا كيسيون اللي غادي يحاول لورينز يجاوب عليها اللي هي شنو هي لا ترانسفورماسيون شنو هي لي زيكواسيون ماتيماتيك اللي خصني نستعمل غنسميها لا ترانسفورماسيون ديال لورينز تيل كو كتخلي لي هاد لا ريغل هذه صالحه. اوكي دونك بيان سور بوين كاري دونك بوين كاري و لورينز و اينشتاين هما الولا اللي ديسكوتابل مي سيرتو بوين كاري. اوكي دونك غادي ديمونطري لورينز غادي ديمونطري بان لا لوا او لي ترانسفورماسيون اللي غادي يخليو لي مثلا لي زيكواسيون دو ماكسويل سون انفاريونت هي هاد لي زيكواسيون هادو هي الا خديتي تي ايكال باغ اكزومبل لا غاما او نسمي واحد غاما او دابا نديفينها من بعد غاما او فوا تي بريم زائد بيتا او فوا اكس بريم على سي ناخذ اكس est égal à gamma e x prime plus bêta e fois c fois t prime. Bien sûr, puisque خدام غير في une dimension, donc on a y est égal à y prime, z est égal à z prime. C'est bon? يلا donc هادو غادي تسموا لي ترانسفورماسيون د لورينز وغادي نحاولوا نبينوا بيان سور بان هاد لا لوا هادو اللي هضرنا عليهم من فوق اي سون انفاريون الا خديت هاد لي ترانسفورماسيون هادي. اوكي دونك افيك بيتا او هي لا فيتاس سور سي لا فيتاس دونترينمون سور سي غاما او هي تو سامبلومون لو فاكتور د لورينز اللي هو 1 موان بيتا او او كاري واحد لا راسين هذا موان ان دوميني 1 سور هادشي. اوكي كاين نشوفوا غير واحد شي تمارين اللي غادي نحاولوا نبينوا بها لا ترانسفورماسيون د لورينز
Ok. Donc, أول حاجة غادي نحاول بعدا نلقى la relation entre la dérivée par rapport à y par exemple. Donc, مثلا بغيت نلقى بحال كيما درت قبيلات. شنو هي la relation entre la dérivée par rapport à y ou la dérivée par rapport à y prime. Donc, قلنا هادو ils sont égaux, donc la dérivée ديالهم ils sont égales. نفس القضية بالنسبة لزد. حيت غادي نحتاج لي ديريفي ياك. اوكي. بالنسبة لإكس خصني نحضي. دونك شنو هي بالنسبة لإكس؟ إلا تبعت هاد لي ترانسفورماسيون هادو. دونك la dérivée par rapport à x. نستعمل لا ريغل. شنو كتقول لي؟ كتقول لي هي la dérivée par rapport à x prime fois la dérivée de x prime par rapport à x ضربته الاخر مي خصني نزيد عليها علاش حيت هنا كتلاحظ بان x il dépend de x prime ou t prime او لا سي تي prime اوكي زائد يلا la dérivée par rapport à ct prime fois la dérivée de ct prime par rapport à x prime مفهومه هذه ولا مفهوماش يلا لقاو لي شنو هي لا ديريفي دو اكس بريم بارابور ا اكس ولقاو لي شنو هي لا ديريفي دو تي بريم ابارتير بيان سور غادي ترانسفورماسيون ديال لورنس هادشي غادي نخدم هادي وهادي يلا شنو هي لا ديريفي دو اكس بريم بارابور ا اكس يلا سيربيو الشباب خصنا نساليو هاد لابارتي هادي باش تتبعوا حتى مع لي بروف ديالكم اوكي ها هي اكس اوكي دونك هي غاما او هادي راه هي غاما او كترجع لاكس ها هي اكس تحاول تنشر هاد الشيء تجيك هنايا وهنا الا ضربتي في غاما او تجيك هنا واحد غاما او دونك شنو هي لا ديريفي دو اكس بارابور ا اكس بريم هو داكشي اللي قدام اكس بريم اللي هي غاما او سي بون و لا ديريفي ديال سي تي بريم بارابور ا اكس بريم دونك نحاول نقلب هنا خصني نلقى لي دو لي ريلاسيون في لي دو سونس اوكي بلاتي هنا شنو درت هنا راه اكس عندي اكس هذه اكس يلا شنو غادي تجيني غاما او فوا لا ديريفي بارسيال بارابور ا اكس بريم زائد لا ديريفي ديال سي تي بريم بارابور ا اكس غتكون هي موان غاما او فوا بيتا او فوا بيتا او هاد اللي سميتها انا اوكي دونك هنا راه تجيني واحد موان غاما او فوا بيتا او فوا لا ديريفي بارابور ا سي تي بريم سي بون وهنا خصني بيان سور راه سي ان اوبيراتور يعني خصك واحد لا فونكسيون انا كنلقى غير لي زيكسبريسيون دابا غندوز ليكسبريسيون الثانيه اللي غادي نحتاج اللي هي لا ديريفي بارابور او طون شنو هي ليكيفالونس ديال لا ديريفي بارابور او طون ولا قلنا بارابور ا سي تي يلا نستعمل نفس لا فورميل هي كنشوف تي باش كديبوندي هنا كنلاحظ بان تي ديبون دو تي بريم و اكس بريم دونك خصني نكتب هنا لا ديريفي بارابور ا اكس بريم فوا لا ديريفي دو اكس بريم بارابور ا سي تي زائد عاوتاني لا ديريفي بارابور ا سي تي بريم fois la dérivée de ct prime par rapport à ct. يلا شنو هي x prime par rapport à ct دونك هنا خصني نلقى x prime بدلاله x و t x prime بدلاله اوكي دونك هنا خصني نلعب شويه بليزيكواسيون اوكي ماشي مشكل دونك نديرو x prime par rapport à t x prime par rapport à x حسبتها قبيلات x prime par rapport à t x prime دونك هنا خصكم تردوا كلشي ليه دونك كتحاولوا تخرجوا هنايا x prime بدلاله t بدلاله x و t شنو غادي تجيك وي بلاتي ناخذ كيسيون عاد نكملوا وي مسيو على الديريفي ديال اكس بريم بارابور ا اكس ماشي هي 1 سور لاندا او x prime par rapport à x ماشي لاندا او واقيلا x prime par rapport à x gamma e فين بلاتي دابا خصني نخرج لي زيكس خرج دابا الاكس والتي اون فونكسيون ديال اكس بريم والتي بريم خصني لانفيرس ديالهم نحاول نلقى اكس بريم دونك غنحط هنايا وي واقيلا جو بونس عندك الحق دونك الا حطيت هنايا اكس بريم دونك اكس بريم بامكاني نكتبها هي غاما او لا بلاتي قبيله شنو درت هنايا اوكي دونك اكس بريم هي غاما او اكس موان لا بيتا هي او فوا سي تي جو بونس هنا راني غلطت الشباب
هذه راه اكس بريم هنايا وهنا عندي الاكس بلات. دونك ما ديفينيتش بيان لي بلاتي نشوفوا الترانسفورماسيون ديال غاليلي. حطيتها لكم نيشان. اوكي دونك نحطوا لي دو ترانسفورماسيون ديال غاليلي باش هكا يبان لكم. دونك نحطهم بجوج. تبع المرات كيحسب لنا انا كنخدم في اكس و تي، راني خدام في اكس بريم و تي بريم. غنحطوا الاولى. اوكي دونك لي ترانسفورماسيون ديال غاليلي سي تي est égal à gamma e fois ct prime زائد بيتا e fois x prime، والاكس كتساوي gamma e fois x prime plus bêta e fois ct prime. اوكي خلاص y est égal à y prime. اما الا بغيت ct دابا بريم، دونك الا بغيت ct بريم شحال كتساوي؟ غتكون كتساوي هي gamma e. دونك هذه راه بامكانكم ديمونطريها، خصك غير تلعب بالفي على سي. دونك غادي نديمونطري بان ct بريم هي gamma e fois ct ناقص بيتا e fois x. انا ماشي 1 sur gamma. غادي ديري 1 sur غاما غادي تسامبليفي، غادي تبان لك عاوتاني واحد غاما او غادي تعملي بها. اوكي هذا راه ماشي جبتها من نيشان من هنا، هذا راه ماشي استنتجتها نيشان، يعني قسمت على غاما او ونقصت الاخر ولقيتها. بلاتي نشوف وقال انت اللي عندك الحق. جو بونس هنا في لا ديفينيسيون اللي درت ماشي نفس لي ديفينيسيون بالنسبه لغاما او. شنو سيبوزيز قلت لكم هي قلت لكم غاما او. اوكي دونك غادي نحاولوا نبينوها، بيتيت راه غالطين. دونك غادي نحاولوا نبينوها. شنو هي سي تي بريم؟ قلنا هي 1 sur غاما او ياك سي تي ناقص غاما او بيتا او. وي فهمت شنو بغيتي تقول. اون فيت راه كاين هنا بزاف ديال لي زوبيراسيون باش تحط في هذيك. اون فيت هذه راه صحيحه، خصكم ديمونطري. دونك غادي نعطيكم اكزرسيس ديال دابليكاسيون غتحاولوا ديمونطريو ليا بان سي تي بريم راه هي غاما او. عرفتوا كيفاش ديروا؟ اون فيت هذه راه ماشي ريزلتا نيشان ديال هذه، هذا الريزلتا هذا راه ماشي ريزلتا ديريكت ديال هذه. راه اون فيت خصك تعوضي واحد اكس بريم بدلاله اكس ودي عاوتاني. اوكي دونك هذا نخليها لكم غير كوم بوتي اكزرسيس. حاول ديمونطري ليا بان سي تي بريم est égal à gamma e ct prime est égal à gamma e fois ct ناقص بيتا e fois x، وبينوا لي بان x بريم كتساوي حتى هي gamma e x moins بيتا e fois ct. اوكي دونك هذه ا ديمونطري. فهمتي انا كوثر؟ اون فيت هاد لا غولاسيون هذه راه ماشي الريزلتا ديالك ديال هذه، راه خصك تقسمي على غاما او وخصك تعوضي اكس بريم بدلاله عاوتاني اكس و تي عاد باش كتلقاي هذه. اوكي دونك هذه حاولوا تصوبوها لي الدراري. دونك غنخليها لكم غير كوم دوفوار ما غاديش ننساه. دونك ا ديمونطري هاد لي دو غولاسيون هادي هادو فري هادو سون فري متاكد منهم. اوكي لي صوبو فوق السيمانه سيرتوري ما كاينش شي مشكل وصافي. نورمالمون غادي تكون باينه، خصك غير تعرف تلعب بالاكس والاي والزد. سي بون. دونك هنا عندي غاما او. دونك الا خدمت دابا بهاد لي زيكواسيون هادي غادي تبان ليا بان لا ديريفي ديال اكس بريم بارابور ا اكس هي غاما او. هي هاد غاما او اللي حطيت لكم هنايا. وشنو هي لا ديريفي ديال سي تي بريم بارابور ا اكس؟ ها هي سي تي بريم بارابور ا اكس. شنو تكون عندي؟ هي ناقص غاما او فوا بيتا او. ناقص غاما او فوا بيتا او. سي بون مفهومه الشباب هادي؟ شكون عنده شي تساؤل هنا؟ داكور اوكي غندوز دابا لا ديريفي بارابور ا سي تي. قلنا هي خصني دابا نحسب هاد لا غروندور وخصني نحسب هادشي. شنو هي اكس بريم بارابور ا سي تي؟ غنرجع لهاد لا ريلاسيون هادي. لا ديريفي ديال اكس بريم بارابور ا سي تي هي ناقص غاما او فوا بيتا او حتى هي. اوكي دونك نكتبوها هنايا ناقص غاما او فوا بيتا او لا ديريفي بارابور ا اكس بريم بلس وشنو هي لا ديريفي ديال سي تي بريم بارابور ا سي تي؟ سي تي بريم بارابور ا سي تي تبقى لي غاما او بلس gamma e fois la dérivée par rapport
Donc, on a d'abord une relation entre la dérivée partielle par rapport à x ou par rapport au temps en fonction de la dérivée partielle par rapport à x' ou par rapport à t'. OK. Donc, la relation, il est en train d'abord باش démontrer que les équations de Maxwell sont invariants. Donc, je pense que غادي نحاول نخليها لكم غير comme petit exercice. Donc, هذا غتحاولوا لي دابا تبينوا لي الديفيرجونس ديال E est égal à 0 par la transformation de Lorentz. غتلقاو بان الديفيرجونس ديال E' est égal est égal à 0 par la transformation اللي درت لكم هنا. اوكي هنايا نديفيني شنو هي غاما او باش يبقى عندكم كلشي. غاما او قلت لكم هي لا فيتاس دونترينمون على سي او لا دي بيتا او سميتها بيتا او، وغاما او هي لو فاكتور دو لارنز اللي قلنا هو 1 موان بيتا او او كاري موان 2. اوكي دونك غادي تحاولوا تبينوا لي هاد ديفيرجونس دو او. نزيد لكم شي تمارين واحد اخر ولا بلاش؟ غتصوبوا لي حتى هذه حيت لي زيكواسيون دالومبير غادي نحتاجها. بينوا لي بان لوبيراتور دونك هذه هي اول حاجه. الحاجه الثانيه غادي تبين لي بان لوبيراتور الومبيرسيان لا لومبيرسيان. شنو هو لوبيراتور الومبيرسيان؟ هو كنرمز له بحال هكا اللي هو 1 sur c au carré par rapport dérivé par rapport à t au carré ناقص la dérivée partielle par rapport à x au carré. حتى هذا il est invariant par la transformation d'Arn. ça veut dire الا كتبتيه هذه دون r الا كتبتيه دون r prime شنو خصك تلقى؟ غتلقاه هو 1 sur c au carré la dérivée par rapport à t prime au carré ناقص la dérivée partielle par rapport à x prime au carré. دونك هذا هو نابلا عاوتاني ماشي نابلا الومبيرسيان. اول حاجه حاولوا تبينوا بان الي انفاريون باغ ترانسفورماسيون ديال الغاليان. طبقوا لي ترانسفورماسيون ديال الغاليان غادي تلقاو بان ما كيتكتبش على هذا الشكل هذا، وعاد دوزوا للترانسفورماسيون ديال لورنس. اسكو سي كلير؟ واش مفهومه هاد لابارتي الاولى؟ نورمالمون لا ريلاتيفيتي فيها شويه ديال الحسابات، ما ديك الشيء الا عاودتي اون فوا مره واحده راه غادي تفهموا، ما غاديش تلقى مشكل. في لي زيكزارسيس كيقول لك غير بحال التيب هذا مثلا مونطري لي بان الديفيرجونس دو او اللي انفاريون باغ elle n'est pas invariante par transformation de Galilée. غادي دير ديك الميثود الاولى elle est invariante par la transformation ديال لورنس. كدير هاد لي ديريفي هادو وتحاول تلقاها. دونك هذا غادي نصوبوها السيمانه الجايه كوم اكزرسيس، وحتى هاد الثانيه غادي نصوبوها كوم اكزرسيس. مي حاولوا تفكروا فيها كوميم. اوكي دونك الا طبقتي لا ترانسفورماسيون غاليه غادي تلقى بان لابلا ما كيتكتبش على هذا الشكل، غتلقى هذا الشيء زائد شي حاجه واحده اخرى. اوكي مفهوم الشباب هذا الشيء اللي هضرنا عليه هذا النهار؟ دونك انا نورمالمون سبيسياليتي ديالي هي الكوانتيك. ما عرفتش واش شرحت مزيان لا ريلاتيفيتي ولا ما شرحتهاش. نورمالمون الكوانتيك ما كنحتاجوش بزاف ديال لا ريلاتيفيتي، ما حاولت نبسط ما امكن لي زيدي ديال الافكار ديال لا ريلاتيفيتي. اوكي بور لي زوت مزيان. كاين دي كيسيون؟ واش كاين دي كيسيون شباب؟ كلشي مفهوم؟ كاين شي بارتي ما مفهوماش مزيان نعاودها المره الجايه باش نبداو؟ اللي بغا اكتيفي الميكرو. مسيو ما فهمتش لوبيراتور. اين اوبيراتور هاد لي ترانسفورماسيون هادو كي درنا لقيناهم ماكسويل. وي جميع لي زيكواسيون غادي تلقاوهم انفاريونت. ne sont pas invariantes. Ouais, ne sont pas invariantes. الحاجه اوكي يعني هادشي اللي درت هنايا هاد اللي ديري بيه هادو ولا هادشي اللي ليكزيرسيس اللي فيكم اكزيرسيس اسيا. مسيو هذاك الشيء الاخر اللي لتحت كاع اللي درتي في بالحمر هذيك لوبيراتور اللي هذيك جوج. دابا غادي تحاولوا شنو ديمونطري ديروا بحال اللي درت قبيله. تحاولوا تكتبوا لا ديريفي. هنا راه شنو عندي لا ديريفي سكوند ماشي لا ديريفي بروميير ماشي بحال قبيل. دونك هنا خصني نحسب ديريفي سكوند. شنو هي الديريفي سكوند؟
ديال x au carré هي لا ديريفي بارسيال بارابور x وكضربها في لا ديريفي بارسيال بارابور. هذه ديجا انا حسبت هذه راه هي هذه هادشي اللي لقيت هنايا هو هذا. غادي تضربيه في خوه النيت ياك غادي يعطيك هنا واحد ليكسبرسيون بالنسبه لا ديريفي او كاري. نفس القضيه غادي ندير لا ديريفي بارابور ا تي او كاري حتى هي راه هي لا ديريفي بارابور ا تي ولا ديريفي بارابور ا تي ديجا اولا سي تي. دونك قلنا سي او كاري سي تي هنايا وهنا سي تي باش نرد هوموجين. مسيو واش هذاك ديريفي سكوند ولا غير بويسونس او كاري؟ بلاتي لا دي ديريفي سكوند ديريفي سكوند اوكي. شنو فين وصلت؟ وي هي ليكواسيون دالومبير. مي انا بلا ما نديمونطري ليكواسيون دالومبير غادي حيت ليكواسيون دالومبير فيها واحد لوبيراتور الومبيرسي اللي هو الدلتا هذا. دونك الا بينت بان لو دلتا هذا لوبيراتور اللي انفاريون ça veut dire بان ليكواسيون دالومبير حتى هي اللي انفاريونت. اوكي دونك يسيفي باش تبيني بان هاد الدلتا كيتكتب في ار بحال هكا وكيتكتب في ار بريم بحال الشكل هذا. الا لقيتي كيتكتبوا في بنفس الشكل كتقول بان اللي انفاريون. لقيتي بان شي حاجه دونك نتوما غادي تبينوها بلا ترانسفورماسيون ديال غاليلي بلا ترانسفورماسيون ديال لورنس. دونك حاولوا غير تخدموا غير تحطوا غير لي زيد ديالكم ابري غادي نكوريجيو. دونك هو اللي غادي نبداو به السيمانه الجايه. سي بون وناخذوا شي ايكواسيون واحده اخرى. داكور اوكي سي بون. باقي دي كيسيون؟ اوكي دونك السيمانه الجايه غادي نحاولوا نخدموا ساعتين كامله دي زيكزارسيس بحال الشكل هذا باش نحيدوا علينا الغولاتيفيتي حيت بان لي الكوانتيك هي اللي شويه طويله في عندكم شابيتر بزاف. خصنا ما امكن ندخلوا لا قبل ما يدخل البروف ديالكم. نتوما شحال من حصه دابا درتوا؟ فين وصلتوا في الريلاتيفيتي؟ الحصه الاولى درنا 3 ديال لي سيونس عاد وصلتوا لورنس؟ لا غير سيونس وحده. سيونس وحده اوكي داكور. وي هادو هما لي ترانسفورماسيون بيان سور كاين بزاف ديال الاشكال هاد الترانسفورماسيون هادي. اوكي دابا نحاولوا نكتبوهم سو فورم ماتريسيال يمكن نكتبوهم سو فورم ديال الاس اش والسي اش. دونك دابا نصوبوها في تما نحطهم لكم اكزرسيس بالنسبه لا سيونس الجايه. كتبها لكم ماتريس اوكي. دونك مازال نرجع لهاد لي ترانسفورماسيون هادي. غير دابا واش فهمتوا لي شنو كنت كندير هنايا؟ شنو معنات انفاريون شنو معنات ني با انفاريون؟ علاش الترانسفورماسيون ديال غاليلي صالحه في الدوزيام لوا نيوتن وما صالحاش لي زيكواسيون دو ماكسويل؟ دونك هذا هو المشكل الكبير حيت نورمال خصها تكون صالحه في جميع لي لوا. اي لوا طبقتها خصها تكون انفاريون بار ترانسفورماسيون ديال غاليلي. اوكي قلنا لقينا حنا ما صالحاش بالنسبه للزيكواسيون دو ماكسويل. دونك كيسيون علاش ما صالحاش؟ واش ماشي يونيفرسيل؟ اوكي دونك هادشي اللي غادي نحاولوا نخدموا لي زيكزارسيس ديال لا سيونس الجايه السيمانه الجايه. انا صيفط لكم لو لين ديال لا سيونس و لو بي دي اف une fois يسالي l'enregistrement. D'accord.